Make a wish يا حبيبي، make a wish. عاد make a wish. قال لك لا بأس للمسلم أن يشرب بعد الخمر فيتذكر أيام الجاهلية فيحمد الله على نعمة الإسلام. هذا حديث صحيح، هذا حديث صحيح. شكون قال لك حديث؟ انا قلت لك حديث ديما. راه poète. واش هو داير با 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 عيد ميلاد سعيد. وا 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 وا. انا العزاوه واش كتقول هاد باب الله هاوي بي ال جي شتوها ديال اللوز. البابا هذيك البابا ولا باني ولا كريم ما كاين والو. البابا ولا كان فيها اللوز هذيك اللي يزيد. ويلي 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 كتبتيش دين امه 30 سنة من العذاب ضاع الشباب. علاش ما كتبتيش دين امه 30 عام من اللوبيا، 30 عام من الحبس تنموت. والله لا واش جالك هذيك الحرام شي حسيت على خونا. اوكيك اخويا فهمني. ايوا السلام عليكم. انا نعيط على بسيوش. شوف حاج مصيفط ليه او فين؟ التلفون مهم. وما كنت تسب، حاول شي شوية. راه اليوم عيد ميلادي يا صاحبي، صعب كان حتى ما يمكنش ما تسبنيش. انت هادشي اللي بعدا ماك دابا ما يمكنش ما تسبنيش، انا صاحبك. راك تهضر معايا، هضر معايا هادشي اللي معايا. شي بقيت خايف لك. كي داير حبيبي؟ عندك الديسكورد، عندك الديسكورد ديال الدراري نمشيو عندهم. شكون هما الدراري هادو اللي عندك؟ الدراري نحولو الدراري نيت باش نشوفوا لك ال plan ديال ال GTA كيف تلعب ال GTA مستريمي بعدا. ما عنديش. لا انايا ماشي تكون مستريمي، ماشي يكون مستريمي حتى واحد. معروف. لا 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 ما نديرش هادشي خويا لولي الله يحفظك. ما يمكنش تستريمونش اخويا مستريم. بالعكس اخويا اقسم بالله بغيتي تستريم. شو اسمع الناس عزيز علي محمد، الناس عزيز علي محمد. محمد لا شوف دابا اسمع بغيتي تستريمي اقسم بالله تنطفي تجي نمو هاد ال live وستريمي انت. وحق الله تحف لك بالله بغيتي تستريمي قولها لي نطفي دابا ال live. لا انا راك بغيت ستريمك وستريميت. ايوا راه ما عزتك عزيزه، على حنا على بالنا نكبروا بك على قبل ال live. دابا نطفي وتجينا مو حنا هاد ال live هذا. اللهم بارك اخويا. ايوا ريحه صاحبي ماشي صباغه حقيقة. راهي قبيلة كنت نذكرك بالخير اش بيتي، وديما تنذكرك بالخير مالك. وانت ولد الخير ديما تتجبدنا بالخير اخويا باش معروف. مالك عمرني قلت لك انا شي حاجة. جي الكاميرا نشوفوك بعدا. اش غتشوف فيا اخويا احمد انايا؟ تشوف ما كاين ما يتشاف. انا هضر معايا دابا. لا توحشتك، توحشت الوجه البشوش ديالك اخويا. الوجه ديالي انايا راه فهمتي فلوس ما جيتيهاش فابور. شحال بيتي؟ شي طنجيه بحال ديك اللي صايب شي انت والوالد ديالك. والله شوف انا قلت لهم الدراري جي عندي ونديرو شي stream انا وياك خيالي. جي عندي فهمتي ولا داير خريديله في هاد الستريمات هادو. ممكن ندير خريديله طيب خريديله. صافي صافي ضروري خصك تجبد هاد اللعيبة هادي ضروري. انا اخويا تشوفني علاش ما تشوفنيش انا؟ والله يا صاحبي انت عزيز عليا انت. حتى انت خويا وحبيبي. ولكن ما كنعرفش انا شي feat معاك ولا شي لعيبة. شي feat ديالاش؟ feat زعما ما بغيتش تخدم لي هاد الكاميرا انا محلولة في ال OBS. شي feat انا وياك اخويا. انا راه تعجبني نتايا، انا راه fan ديالك. هاي دابا دابا خاصك تعرف واحد اللعبة. راه انا وياك راه تنتشابهوا في بزاف د اللعيبات. هي شوف انا باش نقول لك ما تنتشابهش انا وياك في كيفاش زعما في العيش، حيت انت عيشتك كانت قاسية عليا بالرجوع تنحترمك عليها. mais تنهضر لك على ال content راه انا بديت ب story time وانت كنتي تدير story time. وراه باش نقولها لك راه اقسم بالله زعما بنادم زعما راه ماشي مجاملة باش دير story time من السطاح بكرسي وكنتي تضرب 500,000 راه بنادم خصو يسكت ما يدويش. اجي راه انا تنقول لك الصراحة ماشي مجاملة، الحقيقة راه كاين فرق بين الحقيقة وكاين فرق بين اللحيس. هادي حقيقة كنتي تضرب ارقام بكرسي في السطح انت ومول الجلبانه. شوف دابا واش نبان لك. تتبان. دابا اخي يا بان لي الضو rose، الاجواء ديال الزو bisou bisou، هادو الاجواء تاع bisou bisou. حاجة وحده باش فايشك حاجة وحده، بالصبر، بالبحر الصبر والبحر. كاين انت محروم من النعمة والطحن. ولكن عشيري شوف مراكش حنا ما عندناش البحر، ولكن واعرة كلشي تيبغيها مراكش. لا مراكش انا شوف مراكش حيده من الحوار، انا ما تبقاش تسطح لي راسي مع بنت كندير معاك. انت ما عندكش البحر، انت ما عندكش البحر صافي اخويا. خويا زعما البحر ماشي ضروري في حياتك باش زعما تعيش، عادي زعما عندنا la piscine، حنا راه عندنا بحر اصطناعي الحمد لله ولله الحمد. واش قضيب حقيقي هو قضيب اصطناعي؟ يا واش شو على الامثلة كي داير؟ ما يمكنش دابا جاب البحر لهاد الامثلة هادو عشير. ايوا ما تقولش عندنا بحر اصطناعي، ولا ما مثال ما بيكا هذا ما فيه موجه اصطناعيه تجيب لك بوله تخشيها لك فمك، هذاك راه البحر تيمشي وتيجي وكذا، والكورال والمد والجزر والقمر وبوزروك تيخرج، هذاك الشيء ما كاينش تما، هذا هو البحر. ولكن دابا بلاتي جاب بحر القضيب راه تتقول n'importe quoi صاحبي. قلت لنا عندنا اصطناعي، قلت لك راه زعما اصطناعي ما تمعنى. شوف المليح هو المليح ماشي اصطناعي. هادشي اللي انت حتى اصلا عندك مشكل مع القضبان. لا ما عنديش والله. هو سكيبي، ما عندكش مشكل مع سكيبي اخويا. لا نهضروا فيه، حنا ما عندناش المشكل، نهضروا في القتبان، نهضروا في اللحم، في الشوا، في اي لعب، انا تنهضر في كل شيء. واي سكيبي. انا شنو نقول الخاجيه، الشيء انا كون ما راضيش على داك الشيء اللي طرا في الماضي ما غاديش يكون حاضر. انا راضي على نفسي مزيان، باش تقدم لقدام خصك تكون راضي بداك الشيء طاري، ولكن ما كنتيش راضي تتم غادي وجر داك القفه. انا ديك القفه طالقه وغادي مرتاح، كست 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 كست. قوة الحوايج هو ما تكونش راضي بالحياة ديالك. bien sûr. عاد شوف الدراري قالوا لي كينحوا علاش نتجمعوا، كنا في ديسكورد ونيت مزيان نتلاقى. انا جر ما عرفتش ونجرك باش انت تدخل RP باش تكون معايا. انت خدمتك شنو هي؟ خدمتك انت تهز المطايه وخشي ليا في بنادم. انا بنخدم في شي لعيبة لقاك انت نحيد لك حوايجك ونحيد لك رزقك، ما بغيتش نكون معاك، بغيت نكون ضدك. مرحبا. انا ديما انفصالي، انا فهمت شي حاجة ضد الفهمني. مرحبا. شوف ما تعقلش اش كنت نجيك في ال GTA بوزرواطه، شكون كان تيحقر عليك؟ راه العداد نسيتي في ال GTA اش كنت ندير لك بوزرواطه؟ ها اسمعني، اش عطيني فرصة وحده غندي بنادم لواحد الجبل غنهيد ليه حوايجو ونرجع نخدم معاك في الكانغ اللي قال احمد اللي كاينه نفارميو في الصباح وفي العشية. لا شوف ما كاينش هادشي. سول الدراري الكانغ شوف الكانغ اللي داير في ال GTA وحق ليلى مبني على تكوميك الصداقة والحب واللعيبة، ما كاينش هاد اللعبة. انا تنفارمي. الشاف اللي ما يصيفش بنادم يفارمي ما شاف ما تا خصيه من الاخر. لا هي واحد الوقيته كانت انا بغيتي تدخل للكان خاصك تجيب 100 K، فهادشي كانت هادي واحد الوقيته صافي. ديك الحلاوة ديال تقول راه عندك gang فهمتي. لا ولكن الحشومه بنادم معاك وتصيفطو يجيب لك 100 K، what the fuck اصاحبي. غادي نمشيو عند الدراري الديسكورد. واش نحو كاين في ديسكورد؟ عندك ديسكورد ديال الدراري؟ انا صيفطولي. ولكن شوف راه هيبتي عليا بداك التريكو الزرق، عرفتي تيجي معاك الشيبي داك الازرق. انت بغيتيني نجبد لك شي حاجة حبيبي، عطيني الديسكورد باش ندوزو تما ونكمل معاك الحوار. مرحبا. حرام نسايا والله الا وضع حرام. شنو ياك عشيري ماشي خوك وجي ما تنكبر بك، راك عزيز انت راه صاحبي. لا انت صاحب، انت خويا نتايا، انت اقسم انت اللي تقول لي امي تعال واحضني يا اخي. يا اخي بالاحضان يا اخي، بالاحضان. وكي ما تثيقش ياك. ايه وانا ثقت، انا نية الله اخويا تنشيق بالرجوله والله. هاد النية ديال زهرو مريشة راه ما خداماش. سميتها زهرو مريشة، كاين زهرو مريشة زعما كانت في ذاك الحقبة ملي كان بنادم بحال هكاك، زعما بحال هذاك اختنا. انا خويا باقي لا باقي خدامه ليا النية، اقسم بالله. جيما نيتي تتغلب على نيه بنادم اقسم بالله. سول على الناس ديال النية اش طرا عليهم، ما صلني والو من عندك اخويا. بلاش انا دابا نصيفط لك باش نشوف الدراري فين قاعدين. درنا النية شنو طرا الناس؟ لا هي راه شوف هي راه تدير النية وفهمتي، فهمتي راك عارف راك تم يا خويا بالرجوله. ها وصلك. وصلك انت. يلاه زيد. كنتي تما ما كنتيش تما. انا كنت مع الركراكي ولكن عشيري ما عمرني ضربني داكشي النية اخويا. اش باش هو وصلك دابا تقول النية خدامه خداماش. راه النية انا تربيت على النية، النية زينة. شي النية تيبان لك راسك تتقولب وتتشمت، راه انت تربح في الاخر. معروفة هادي. شنو تربح؟ تتربح في النية كاينه في الدين، ابلغ من العمل، انك تنوي دير شي حاجة اما شي نيه اخرى ديرها مع بنادم وانت عارفو جاي باغي يمزقك وانت غدير مع النية، هذا فيق معاك. لا هو بلاتي هو دابا انت دخلتي في واحد الموضوع اخر. انا نقول لك واحد الحاجة دابا، اسمع كيفاش اخويا بسيوش غادي تدري على بنادم، فهمتيني، اللي جاي بياجيك راه كلشي في الاول تيجي عاجي نفس الصفة، السلام هانيه بخير، يعني كاتجي تعرفوا. وراه حنا ما محتاجينش نحتاجو كيفاش نعرفوا اننا هو ولد القحبه ولا ماشي ولد القحبه، قوتها. محتاجين اننا ما نتيقوش، محتاجين اننا ما نتيقوش، صافي ما نتيق حتى شي واحد واخا يبان ليا الحية وعنده دينار. لا الدينار شوف، لا شوف باش نقول لك انا، شوف ما عمرني اعتبرت اللحية والهندام والدينار معيار على انه بنادم في شكل ولا ماشي في شكل، داكشي تيكون في القلب. ودابا نتحداك نديوك لاي بلاصة ماشي من هنايا الهند ولا شي تبي يبانوك جوج بائعين ديال الماكلة، يبان لك واحد اللحية واحد لا، تقول اللحية يكون شيقة مسلم. ايه حيت عشنا في هذاك الشيء. ولكن نقول لك واحد القضية، شوف اذا المعيار، راه في يكون هو. اسمع ولا لا شوف راه في القران وفي الدين ديالنا، انما شوف ما تلقاش العمل، الاعمال بالنيات، يعني اي عمل ولا اي فعل ولا اي acte حركة راه نيه، راك نويتي راك عملتي، واش مشاش بنوصل ليه، يعني راه تقدر داكشي تيتفرع الجزء. شوف القران، انا نقول لك القران الكريم هو الكتاب الوحيد في العالم اللي كل كلمة انا كنتجمع راه عرف الله سبحانه وتعالى اش دارها جمع، ولا تحرمت شي حاجة راه تحرمت، ولا تقال شي حاجة تقالت، كل كلمة ما مديولاش غير هكاك، واش مشاش بنوصل ليه. شكون هو اللي قال لك مكتوبة هكا؟ لا انا قلت لك لا راه ما كاينش، لا هو راه ما كاينش، غير هو ديك اللعبة ديال الاعمال كان ممكن تكتب تما عمل، mais الله سبحانه وتعالى قال اعمال لسبب، لهذا السبب هذا، يعني اي عمل درتي مثلا تعاملتي مع واحد الانسان راه عمل هذا، يعني خصك ديرو بالنية، نيته هو تتغلب شغلو هذاك، كان زوين مرحبا، كان خايب راه فضحي راسو تيقول لك ناقص واحد ناقص مشكل، راه بالعكس في هذه الحياة هذه اللي دار معاك الخايب راه دار معاك زوين، راه فضح راسو، دار معاك زوين. انا دار معايا، شوف بسيوج دار معايا زوين، علاش؟ وراني الحقيقة ديالو المبكرة. شي واحد دار معايا الخايب ولا عند راسو هو غفلني ولا قولبني ولا زعما راه دار ليا شي لعبه، تنقول سير الله يرحم ليك، وعلاش دار معايا المزيان؟ فرش راسو قبل لا ندخل انا وياه، واش فهمتيني؟ واش عرفناه دار معنا المزيان، عرفناه، ولا علاش حنا نخليوه يعطينا ال parisienne؟ هذه هي النظرية، ما يعطينيش ال parisienne، هو ال parisienne في هذا الوقت راه فيك راه كلشي مفضوح، علاش انا غنتسناو؟ لا كاينين واحد النوع، لا كاين واحد كاينين ما كاينش شي ود ما عرفت يربط معاك شي علاقة فابور لله. chill bro، chill bro، chill bro، chill، chill bro، chill bro، chill، chill bro، chill bro. اجي ندخل عند الدراري، دخل. okay. انا صيفط لك ال lien، دخل support، دخل support باش يجر. الو اخويا بسيوش، كي داير؟ كي جاك داكشي زوينة؟ GTA احسن لعبه في العالم. الو راه كنتي تدوي ما تنسمعكش. غزال غزال داكشي، قلت لك غزال، ما سمعتينيش مزيان. اشنا هو؟ غزال داكشي beau gosse، تبارك الله ما شاء الله. وراه حتى انت بتولي معنا في هذا الشيء هذا، مرحبا بك. وهذا شنو قلنا لك حنا اخويا؟ مرحبا بك، مرحبا بك اخويا. دير الكاميرا، دير الكاميرا، والله حتى دير الكاميرا بين نشوف غير ال réaction العزيزيه. شوف انا بنادم مش عزيز ندوي معاه، اش بالك في بنادم مزيانه عشيريها؟ لا شنو قادو الكاميرا عاوتاني، ها هو عاوتاني جات، وانت هذا ملي تيكونوا ماشي يكميو ماشي يديروا والو، راه البخوت هي الاخير ديالها. اشنا هو عشيري مالك هانيه؟ معليش اخويا نتوما مرونين بحال هكا، نبدا نحكي بحال اليوكسي. نتايا بحال هكا غدير لي يا اخي. بحال هكا نشدك هكا. نتايا صح صح، ريح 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 صح. نتايا دير لي بحال هكا، بحال واحد صاحبتي بحال هكا كانت كدير لي ملي كتبغي دير لي دير لي ها باينة. لا هو هكا، واش هكا تجيك صاحبتك بحال هكا؟ راك الطريفة ديال البنت هذيك. هادي شنو؟ نضرب. باينة من الوقفة اللي درتي، باينة باينة. دابا واش نضرب ولا ما نضربش؟ وباينه من الوقفة ديالك، باينة. انت هذا هو ديالك باينة ديال الحجله. المهم انت هذا هو بسيوش ياك، وانا هو الصبي. انت بسالتي حجله واقفة، سير. انت بسالتي عليا مزيان. لا للعنف. ترى بحياة هادي تسحب ال RP فيها contrôle كذا طيحو. لا للعنف، لا للعنف، لا للعنف، لا للعنف عشيره. والله خويا حنا تتقيس السما. انا والله دابا تقيس السما الله يهميني. دابا انت تضربني انايا. والله تتقيس السما. والله ما فيتك بالرب، والله تنشقلبك الا على راسك. انت بعدا والله تنشقلبك على راسك. ما عمر شي واحد معك بنص. واش ما عمر شي واحد معك بنص؟ واش ما عمر شي واحد معك بنص؟ واش ما عمر شي واحد معك بنص؟ نطايف معاك كانوا جوج جوانات. اقسم بالله انا نطايف معاك بيد بداية التصرفيق بحال هكا. انت بيت قد عليا. لا اخويا تلعب معاك بحال الشيش انت بالله. وسير والله تنقبضك من هنا كنت تقوم لك والله. اقسم بالله الا بيد وحده نقبضك نبدا نصرفق فيك على يمين ولا يسار. لا ولا قلتي شي حاجة ياك. انا دابا باش الدراري عرفوا انا كان جاي عندك لمراكش ياك، جاي عندك قلتي لي جاي عندي. تعابز انا وياك. réserve لنا شي la salle تما والله اخويا تنخ. اقسم بالله شوف غادي ندير انا وياك IRL في la salle ال boxe، ندخلو نتخارى. صافي مزيان. شحال تتوزن انت بعدا باش نشوف الوزن ديالي واش؟ انا تنوزن 75 72 كيلو. السلام عليكم، هذاك هو الوزن ديالي 70 75. يلاه مرحبا مرحبا. داكشي ويتجي ويتجي ويتجي. لا انا صحابني بحال انت وصافي قبيلة ملي ما نضربش. دابا ملي بغيت دير معايا combat، بغيت تجي معايا combat غادي نبين لك القبضة الحديدية ديالي. والله ما ضربش في هاد القبضة هادي خويا. دابا هادي ضربتها 150 كيلومتر، يعني نقدر نقول لك كون ضربتك هادي كون غيبتك بال KO. انا ضربتها لك هنا، هذا هو بحال قلتي الكاشوش. وشحال فاش بغيت تلعب معايا؟ نعم. ما جابش باك الوالد ديالك. وتا ال casque تبورش مني انا. ال casque ديالك تنكره، ال casque ديالك تزرع، اش كيسمع الصوت. انا لما جاش الوالد ديالك، جا الوالد ديالك دار معايا فيديو انه مسامح لا طرات لك شي حاجة، فهمتي؟ ما نقدرش انت ما نتيقش فيك. نقدر نقول لك نصرف عليه، بقى شي عقلو صغير مسكين تيشي كذا، خاصو يجي باك هو اللي يهضر يقول يا ولدي. ولكن انا مسؤول على امري، علاش بيجي با؟ ما فهمتش. لا خويا يجي يقول لك انت يا خويا درتي التغرير وكذا تضليل كذا هادي. المهم اخويا بسيوش انا شوف بغيتك تحتفل، انت بغيت تحتفل معايا، عطيني دقيقة. ويل كاينه شي احتفالية حتى بنادم عنده عيد ميلاد وطالق live وما جايب حتى قارورة دين ام هاد الحياة، واخا تكون التعاش ديما. وشو دين امه با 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 عيد ميلاد سعيد. وا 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 وا. انا العزاوه واش كتقول هاد باب الله هاوي بي ال جي شتوها. انا والحيس زوين ولا الكيك تما فوق مزيانه والخضوريه اللعيبات. شوف انا كنيك الحرام شي حسيت بحال خويا. كيك اخويا فهمني، الله شي واحد يجيب لك كيك اخويا فهمني، زعما راه كيك كدا l'abonnement مزيانه عشيري. ما فكرتيش يوتيوب وفي انستغرام فيسبوك كلشي. علاش اخويا درتي لها هي العايسه بالضبط؟ وراه كيك اجي فهمني، كيكة ماشي هي انستغرام فيسبوك، كيك اجي. انت ما كرهتيش دابا انت تقول عيد ميلاد سعيد وكل عام وكيك بألف خير، وانا الله يعطيك امي هذا وديري الموت. والله الا عيد ميلاد سعيد اخويا. لا عيد ميلاد انا وكيك عيد ميلاد. شوف والله الا عيد ميلاد سعيد انت وكيك ان شاء الله، وتعيش شي 1000 عام، واخا انت ماشي ديناصور باش تعيش 1000 عام. المهم ما ضربش حيت انت اللي بحالك ما تشربوش الخامر وداك الشيء تياكلوا اللوبي تيموتوا بكري. بغيت ندعي معاك بال1000 ولكن ما غاديش يجيب الله. المهم 60 عام اليوم ما جاوني لا سبات لا هدايا لا والو، محتفل معاك في الراس والو خوك صون. مشهد حزين دين امور. شتي اصاحبي شوف كويكه زوينة بحال هادي يا صاحبي، وانت ما مصاحب ما والو اخويا احمد، باغي تموت انت وهاد العاقه والكيكه. كون راك شي مصاحب دابا، كون راك عايش شي عيد ميلاد. حيد عشير هادو دايرين اشهار المخبزه ولاد الحرام. انا ما حملتيهم شيخ. ها هي شحال صايب شي هادي اخويا، شحال صايب شي؟ اجي تبارك الله، الله تبارك الله. شحال طلعت عليا؟ 1000 ريال، 100 درهم. هذاك حتى داك واه باينة، وانت مسخوط ما درتي فيها لا لوز لا والو، من هنا كتبان ماشي ديال اللوز. راه ولكن la crème، ولكن la crème والبابا، ولكن المهم واخا بسيوش ماشي هو la crème، المهم هو الشكل، والمهم هو المذاق، والمهم هو واش من المذاق ما فيها باس تقول ديرها ديال اللوز. ها اللبابه هذيك، اللبابه ولا باني la crème، ما كاين والو. اللبابه ولا كان فيها اللوز هذيك الله يرزيني، كيكون اللوز في الطبقة. لا كيفاش اللبابه ما كايناش؟ ما فهمتش. شوف هذيك الطبقة التحتانيه اللي كانت اللوز، هادي هاد الطبقة هادي ديال هاد الاولى ديال الكوك، والله الا حلوة الكوك. المهم هذاك انا فاش انا هاد الحلوة هادي فاش كومونديتها بعدا ما كوموندا لي حتى شي واحد، ولكن شوف هادي كاين هذاك la crème بالكوك، زيد اللي تحته شنو هو؟ هذا la crème بالكوك وهذا la crème بالليمون. حامض لا ليمون، زيد لتحت اللبابه. لا ماشي اللبابه، ماشي اللبابه هي هذيك اللبابه الهنود تيصبغوها. لا ماشي اللبابه، اجي نشوف لك هي الصراحة دابا بحال لبابه الخبز. زيد هذاك القهوي خاصو يكون لوز، لما كانش لوز هذيك الزبالة ديال 1000 ريال. هذا اخويا هذا القهوي هذا والله ما ماشي لوز، هذا البابه، هذا حتى هي البابه صافغينا البابه صاحبي، راه نصبوا عليه. ولا كانت البابه هادي راه ما تستاهلش هاد الحلوة 100 درهم، نصبوا عليها، نصبوا وراه نصبوا العشية. واه شوف هاني، شوف 100 درهم على قبل هاد اللعيبة هادي ودرتي فيها انت زعما مسمار، والساعة مسمرك مول المحلابه مسمرني ولا هذا نصبوا. شحال تعطي انت هذيك الكيكه هادي؟ ما كانش فيها اللوز ولا مول فيها 1000، بل تما بيبيع ديال البيض والزيت la crème ب 1000. شتا برايد ولا مالك؟ شحال الدراري دايرة هاد الكيكه؟ شحال دايرة؟ شحال دايرة؟ راه حيت صغيرة ما كبيراش. شو هاد الحرام تكتب لي 60 درهم في ال live، صافي بليتيهم باين. باينة باينة كلشي. دابا شنو تعرف الكروطه في السوق، ولكن ماشي يعنيش ان ما ديرش لك عيد ميلاد سعيد، تقدر هاد الحلوة تكون هي الميمون على كيك تسدين امك غدا ما تبقاش. لا باقي كيك الحلوة ديالك باقي كيك. دابا عرفتي اش نوريك كيك باش يجي شي admin من كيك يعطيني شي سوبات، فهمتيني؟ بارك هاد الكيكه اخويا احمد اللي شاد مع كيك، وانت راه باش عرفتي باش تكتب كيك تم مدينة مرة صافي، راه عرفتي واحد خاصها تكون ولا تتساوي عندك شي حاجة كيك اخويا. انت راه تتساوي عندي شي حاجة كيك اخويا، راه الحمد لله دخلت عندنا بالبركة ودخلت عندنا بالرزق وبخير وعلى خير. مورا ظهرك حداك تما ما كرهتيش دير ام الطاطو، ها خفتي تتابع كيك في ظهرك. وخاصة ما جيبش الشمعة حتى مال امك حابس مالك. لا كاين الشمع، علاش انا نجيب الشمع؟ بلاش كاين الشمع، كاين الشمع وهادي وطفي لينا الضو ونطفيو الشمعة، ولكن بنادم جايب كيكة ديال 1000 ريال وحنا تنقولوا ديال امنا مالنا ما تنديروش العاقه. كون كنت انايا ولا انت مقعود عليك كرافك الزمله وباغي تجيب حلوة ديال 6000 وباغي المناضه، شوف بنادم اللي تبي يدخل 8 المليار جايب حلوة ديال 50 درهم كتشفى كيك بالخطر، وكنتي نتايا قرا شادك الزمله راه داير الكاس. تنسمع كاش تقول راه عندي casque Bluetooth. انا معلم صافي اخويا. انا ساكت اخي. هدوي والله الا كنشكرك اخي احمد. قلت ليه بنادم فهمتي هو اللي زعما يقتصد وكذا وهادي، اللي غيشري كيكة ب 6000 يشري هادي هما دايرة غير فهمتي 1000 ريال بحال عامرة البابه، الحياة تكون مزيانه، ماشي ضروري زعما الاسراف، فان المسرفين كانوا اخوان الشياطين، والاسراف هو تيعتبر من الصفات الغير حميده. الانسان ما يكونش مسرف بزاف، يمشي بحال ال pâtes ياكل اللحم كذا، كون بحال احمد لوبيا حليوه بالاف كذا، الحياة زوينة ما صعبوهاش علينا، كن مثل احمد. انا خويا بسيوش انت اخويا انا ماشي مسرف، حلوة ب 60 درهم انا مسرف؟ انا بالعكس انا مسرف، انا ماشي مسرف اخويا، انا الحمد لله راه عيد ميلاد اصلا حتى الغدا. انا اخويا بسيوش اش بالك في هذا العالم هذا؟ كتعجبني انا ويلي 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 ويلي. عرفتي دابا شنو خاصك تاكل؟ هذيك الحليوه ديال امك تاكلها بداك القويديس الملون داك اللي عشقتيه هذاك الفيديو المعلقة ديالك. هذاك عيد ميلاد اخويا، هذاك عيد ميلاد داز، هذاك داز. لا ما كنتش في ذاك الفيديو في اخبارك. لا ده قديم فنيمو، هذاك فنيمو قديم هذا. هو ما كنتش انا شايفه، تخيل حتى مريح تندور تيبان لي بنادم تيلعق. ايوا عشيري اش بيتي دير، ما كانش عندنا عشيري العقل. وراه علاش قلت لك انا ما ندارش معاك، تيهضر معايا الوالد ديالك. ما عنديش العقل انا يا حمق. ما عندوش العقل كدا، هادي تيشي بقيتي صغير كدا مونغوليا في عقلو. بالرجل انا باقي حمق والله تقدر. انا عشيري. عاودات شحال كملتي دابا؟ شحال؟ 30 سنة. انت 94؟ حنا فرقتو 94. والله الا ولد 94. شنو شهر؟ شهر 7. وراه شهر 7 هذا. اش من نهار رديت عليا؟ 24. What the fuck، انت اخر مرة تبقى تتسنطح معايا، كبر منك انا. شحال في عمرك؟ انايا ولد 94 شهر 7. هذا هو الحزين في الامر انني وياك في هذا الشهر. انا وياك شهر 7. What the fuck، انا وياك شهر 7. What the fuck ما the fuck، دير بحال هكا قيس الكاميرا. انا شهر 10 كبر منك مسخوط الوالدين. لا راه انا اللي كبر منك، راه اللي تيكون قل هو تيكون كبير. انا شهر 10 انت 24. انا 7، انا راه انا 10 نهار 10. ولكن فايتني بالايام هانيه. المهم انا ملي خرجت للحياة كنتي انت مازال تما. انت فايتني في الحياة بالايام ماشي بالشهور. المهم انا جيت هنايا وريحت وشكيفت وكليت وشربت، وانت باقي تما القابلة تطرش لك فيها وسخفان، باقي ما نطيش تيضربوها لك باق باق. هذيك الساعة فين انا خرجت للحياة. انا خبسي وشعب صوت الوالدين. علاش؟ ماشي عليك، انا كون 30 سنة الدراري. ويلي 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 كتبتيش دين امه 30 سنة من العذاب، ضاع الشباب. علاش ما كتبتيش دين امه 30 عام من اللوبيا، 30 عام من الحبس نموت. والله لا واش علينا باش نديرو معاك happy birthday. 30 عام من العذاب، من اللوبيا والمسمن والمغرب. 30 عام من الحياة الماعز النعناع. واو. ولكن شوف كلشي على واحد التبسيط جبتو بان كل فيه واعر بيعجبك. برا اليوم واحد بنحتفل مع الدراري، غدا اللي بنحتفل مع مالين الدار. انا عشيت ويلي بس شو التبسيط اللي مشيتي جبتي داك الرخيص ديال الاعراس ديال الدراري ملي تيفرقوا فيه الحلوة في الاعراس. قوم انت قوم مشيتي عند القونه جبتي ديال درهم، تبسيط ديال درهم. ضروري تبرش ليا. ما كنتش فيك، ما كنتش طبع فيك. الله يرحمك. كيعجبني هذا الاقتصاد ديالك. انا بديت نشك ان الجذور ديالك انت شوية ماشي مراكشيه، انت شوية. لا مراكشي انا. لا بزاف عندك هذا النوريس مسدود ما تهبطش. والله انا مراكشي. انت كنتي كتبع البرنامج ديال الا هادشي الا قلناه غير باش تستهلك وبلا ما تهلك. عقلت عليه حتى هذاك القرع كان عزيز قال لك هذا دكتور حماق واعر اصاحبي. سير الله خويا واعر اصاحبي. شو اصاحبي بقيت تنضحك انا وكنت بكيت. حبك بيض هذاك الشيء علاش. والله عشري راك خويا انا صافي plaisir نحتفل معاك بعيد ميلادي. شو دابا ما جاش ما كاين السوبات، ما عطانا بنادم السوبات، ما احتفل بينا. شو شي سوبات نتا والو. نصيفط لخويا والله شنو نصيفط لك انا نضحك معاك. شوف مرحبا يكفي الحضور. خليني نصيفط لك اخويا السوبات. لا يكفي الحضور. لا يكفي الحضور. لا اخي احمد بالله والله حتى يكفي الحضور. اقسم والله تصيفط شي حاجة ما بقاش ندوي معاك. حلف اقسم بالله ما بيتش. يكفي الحضور ديالك اخويا الزين. والله الا انا سنة حلوة يا جميل. جيب البريكه ضروري. انا فرحانين اليوم انك تريتي وكملتي 30 عام. شحال كنت في عمرك؟ انت كملتي 30 عام. كملت قبل منك. انا قلت لك ديما كبر منك. انت كبر مني ب 10 ايام. من هذا شنو 10 ايام؟ واش عرفتي 10 ايام ولا ما عرفتيش؟ واش عرفتي شنو واحد الانسان جا للكون هنا 10 ايام هو تيبول وتيقبان وتيشرب الحليب وانت ما كاينش. انت غير موجود. انت في العدم. انت في واحد البلاصة سميتها العدم. جني باقي جني. باقي في التيكليت انا باقي في البيضة تنتصنع. باقي تما تضطر في هذاك لما تما وما عارفش راسك امتى غتخرج وامتى كذا. انا راه خرج فايكينغ سبقت في الحرب. ماشي هي الصراحة مسالة خويا يانكو الله يحفظك. العز السبات الوالد. هو اللي سبقنا بهاد العصرية مع الكره. دابا تتلغط علينا وانا كبر منك واللي فاشك بليلة فاشك بحيلة وكذا. ساعة الوالد مقاود على الوالد ديالك سير باقبال ويلي ويلي عيد ميلاد سعيد. لا داي واحد السيد سولني كدا وراك عارف الله العظيم الله العظيم. شنو تتمنى دابا في العام الجاي انت؟ شنو اطيب المتمنيات اللي تتمنى ان شاء الله، من غير انهم ما يحيدوش كيك من ال Play Store؟ هذه باينة زوينة على قبيلة. شي متمنيات اخرى؟ كيك اخويا بقات وهذاك ما بقاتش ماشي مشكل. لا لا والو والو والو. لا والله عشيري لا ما عنديش مشكل. اش تنتمنى؟ اول حاجة تنتمنى هي 30 عام. لا اول حاجة تنتمنى هي نبقى انا وياك اصدقاء. غلبتيني في هادي، ضربتيني للراس طشيت شو. ونتمنى نبقى مجموع مع هاد الناس في ال live ديما في كيك. في كيكا. انا بغيت نقول لك انا ملكتيش كيك. لا ضروري كيك، نبقى مجموع مع الدراري تنستريمي معاهم في كيك. مزيان الصراحة، شحال تكون زوينة. شوف اصاحبي تنضحك عاجبني الحال، وتنتمنى ان شاء الله الذرية الصالحة. لا هذه بعيدة عليك شي شوية هذه. ما لا لا ان شاء الله قريب، والله لا قريب قريب. لا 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 قريب قريب اخويا بسيف قريب. وتنتمنى مشى من النص. وتنتمنى نمشي ندير شي عمره ثالثة ان شاء الله. واه ولا اسمح لي، ولكن داير عمره جوج، داير جوج يكفي. لا باقي بنعاود نمشي. دخل للسبيطار لقى شي واحد تما قرع بالسرطان كلاه، قول لي هاك هاد البركة هادي باش دير بها ال chimio، تفكرني في هاد الحجة هادي راه انت على حق، انت على حق. بارك يكفي انك تعطيهم القريش، بارك صافي. او صافي عندك الحق، قنعتيني mindset مزيان. ولكن داكشي تنديرو بلا هادشي اخا بسيوج بالرجوع. لو كان لو حبذا لو كانت هذيك المناسك باقا يعني libre، يعني سير على رجلك سير على حمار حج ديرها 800 مرة، ولكن باش تدعم قريش بدل المبالغ الطائلة كل مرة انا ما معاكش. متفق معاك، ما بقاش الحج مجاني حنا نمشيو 20 مرة. انا تنتسائل هاد اللعبة علاش هو الحج ديال الله سبحانه وتعالى تنخلصوا فيه دوك المبالغ الخيالية؟ لانه الموسم الحج تطور، بعد ما كان موسم كيجيو ليه على رجليهم وقريش كتنفع من دوك الناس اللي كيجيو، كبر الجشع ديالها وزاد، وخاصك تكري لوطيل وكل شيء من عندهم وكل شيء هذا، ونبيعوا لك اي لعبه ولما نبيعوا الحق. جشع هذاك جشع، و normal خاصها تقسم علينا كاملين. قلت لك ذاك المرة لانه حنا كنا شركاء في ذاك الكعبة، حنا كمسلمين normal كل دولة خاصها دير الارباح مرة، دولة مسلمة تنفع بهم، ماشي هي نبينا كاملين هذاك هادشي اللي ورشوف. ايوا المهم انت ما تساهمش معاهم هادشي، كمل لينا. لا صافي لا اصلا انايا ما عمرني عشت الفلوس. العمرة ديما تجي لي ميسرة سبحان الله العظيم. بحال الاولى كنت مشيت لقطر وكانوا حلوا العمرة فابور ومشيت فابور، والمرة الثانية كنت مشيت عرضوا عليا البوندسليغا تاع الالمان على قبل واحد الخدمة معاهم ومشيت وتيسرات لي، يعني ما تنمشيش. لا تعاودش ميسرة بحال هكا يسير مالها. هادشي اللي كاين، mais ما عمرني مشيت زعما باش راه فهمتي شنو نقول لك. فهمتك صافي. يعني تجي الحمد لله ميسرة في الطريق. الاولى درتها بهذيك الطريقة تاع قطر، و je pense كاع الدراري مشاو للعمرة عن طريق قطر، والثانية تدارت على ال plan ديال فهمتيني ديال الجمرة. لا حق انت ما حجيتيش خاصك. لا ما حجيتش انا، ولكن انا شوف العمرة، ولكن العمرة الثانية ديال البوندسليغا اللي عرضوا عليا فيها وخلصوا عليا الطيارة وكلشي كان مخلص، كانت جات في رمضان، وقال لي الوالد على ما قال لي وعلى ما سمع بانه حجه في رمضان، عمره في رمضان تساوي حجه. ياك؟ لا ولكن رجمتي الشيطان. لا ما رجمت الشيطان، انا تنقول ولا شافك جاي انت تيري عليه يقول لك احمد انت جاي تيري، توقعت كلشي في العالم يتيري عليا الا لا انت جيت تيري عليا. علاش علاش اخا بيقول هاد الهضرة ما فهمتش؟ انا خبيث، انا انسان صالح اخويا مالك. انا ما قلت لك خبيث، انا قلت لك الشيطان شنو يقدر يدير ملي يشوفك يتفاجئ. تخيل انا غادي نتيري عليه. ولا شوف انا نقول بانه الشيطان انا بغيت نرجمو يقدر يجبد لي شي علامة تاع كيك ونعاود نرجع للور، فهمتي؟ ندير بلا ندير بناقص ناري هذا في كيك عزا غنبان. الشيطان فينا هو الشيطان، واش باقي شي شيطان في المغرب؟ راه الشيطان هو بنادم. واش الشيطان هز حوايجو وحزق شحال هادشي، قال اش هو تندير مع هادو وصل لواحد 16 ما بقاوش واحد. وشوف بنادم اش واصله يا رمالي. واه بزاف. اول مرة تكون صريحه صاحبي، شحال زوينة الصراحة وما تصنعش صاحبي، تتقشل بالضحك اخويا. واه ضرتني كلشي اصاحبي. vrai والله حتى vrai ولد الحرام، جبت لي الشيطان شحال مشكيك، شحال مشكيك والله. تيولي ابرهة الحبشة عنده فيل وبغى يريب الكعبة، تبان لي لا ما تشكيك، يجهل يولي بغى يدخل في كلشي، بغى يطيح يدخل لهنا ترى كيك. الله الله صافي صاحبي، راه ضرني راسي صاحبي، شنو نموت الدراري. نتوما باش تعرفوا راه خونا عندكم يسحب لكم يمشي في هاد الغبرات هادو اللي تيغبر، راه تشوفوهم تيديروهم ديما ديما تيدير هاد الغبرات، ما تيمشي لا يجيب الماء لا والو. بالربي لا عنده مشكل ديال البواسر، كل مرة كيمشي كيتعصب، كيمشي وتيقول لك انا نجيب قرعه الماء كوزينه انا كتا انا هذا. والله اخونا ما كيمشي يتعصر، لما كانش هذا كيمشي يتعصر انا ما والله اخويا كيمشي. لا والله ما عندي مشكل البواسر، تمشي تجيب شي اتاي اتاي وتعصار ولا ما تدوخني بالله. لا ما كاين التعصار بالله اخا بسيوش خوك، ما كاينش شي والله اخويا محن. انا عشير ها هو جاب لينا عاوتاني. شحال جايب منه؟ باكية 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 وما معاك حتى واحد. شو انا حمق، قال ويليش العطار يبيع لي واحد ب2 دراهم، يبيع لي باكية ب60. لا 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 هذا شريتو على قبل مالي الدار غدا. راه دابا ما فهمتيش، دابا راه عيد ميلادي 24 اليوم بالليل بال 12، يعني عيد ميلادي normalement خصني نحتفل به غدا في النهار. انا اليوم درت كيكة على قبل العزا، واحد العيد ميلاد تاعي تيصادف عيد ميلاد ديال stream. راه 9 سنين وانا تنستريم يا خا بسيوش. صافي فهمتك، صافي فهمتك، فهمتيني بحال قلتي احتفال كملنا اليوم 9 سنين و باش نمشي ال plan زوينة. انا عجبني هذا ال plan هذا، وزيد على ال plan ديال سميتو عجبني مزيان. والمتمنيات ديالك سالاو هنايا، ما ظنيتكش انك بحال ما هكذا اخويا. لا لا والله الا شوف اقسم بالله، شوف انا خويا بسيوش، شوف خويا بسيوش اقسم بالله العلي العظيم انا انسان قنوع، والدليل على انه قنوع انا دابا خدام في كيك والحمد لله بخير وعلى خير، وتيجوني عروض مغرية وما تنقبلهمش والله والله العظيم. حيت انا جيت قبل مغرية ça veut dire تيجوني اشعارات ديال ندير شي لعبه ما تنبيش، ça veut dire انا نقدر نزيد دوك الفلوس على فلوس كيك ما بيتش. اول حاجة والديه، وحاجه قناعة شخصية بانه انا وعدت الله بيني وبين راسي بانه ما باقيش بين ندير داكشي. يعني انا بالنسبة لي انا رجعت لداكشي غنكون منافق وكذاب، وعرفت انا بان الفلوس اصلا ما يزقلوكش. لا من غير ما يزقلوكش، شوف ما تنهضروش والله تيجبدوك يجبدو فيديو ديالك تدور لهيه في الكعبة، اما دير اشهار يطلق فيديو ديالك تدور في الكعبة. لا لا من غير شوف اقسم شوف لا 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 شوف والله اسمع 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 بسيوج دابا تنهضر معاك بالقلب الخالص والله. اقسم بالله ما خايف على شي يجبدوا لي شي فيديو ولا يقول لك خونا ما باش يجر مثلا القمار ولا شي لعيبة، قد ما خايف داكشي اللي يقدر يطرى ليا بيني وبين سيدي ربي، حيت رزقي راه مكتاب ليا الله، غادي نجمعو نلقطو باي طريقه، ولكن ما بغيتهاش بديك الطريقة. واش فهمتي اش بنوصل لك؟ بيني وبين راسي وبين عائلتي، حيت امي داك النهار جات لل stream وقالت لي هاد الهضرة اجي عندي با، انا راه عائلتي تتراقبني، وامي ما تبقاش تشد من عندي وزيد وزيد. باش تلابس معاك قبيلة حيت عائلتك تتراقبك. حيت انت ما مسؤولش على راسك. هادشي اللي كاين، ولكن انا مسؤول عليا في شي حوايج ماشي في كلشي، واش فهمتيني؟ كيفاش؟ mais انا عاوتاني ماشي زعما تندير هادشي باش نبان انا زوين ولا نبان انا شوفوا صورتي ديك تلميع الصورة، انا تندير هادشي هذا حيت اخلاق تربيت عليهم، فهمتيني؟ واحد الوقيته فاش كنت في فرنسا كنت فاقد السيطرة على راسي، كنت في هذيك البلاد. ما تتسمعش الجوامع شي ودنو، ما بقيتش اسمع ديك بنادم بسم الله، دخلت لواحد الهيت ديال صافي تولي في واحد الهيت اخر. مازال هنا تتخرج راه داك الاذان اللي شي ودن في الزنقة تيحقروا بنادم، هذاك تيذكرك بانه راه كاينه شي حاجة سميتها الصلاة وكاينه شي حاجة سميتها فهمتيني، راك مسلم، راه تما راه ما كاين لا اذان لا سطح حمص، الا دوك شي بقاو شادين الدين الا غادي لفرنسا، راه غادي لفرنسا. وراه المهم انا قلت لك زعما فاش تمشي لتما اغلبية الناس تخسر لهم الطبيعة. انا ما كاينش كنيسة ولكن الناس عايشين معنا peace. لا ولكن كاين فرق، والله الا كاين فرق. علاش هو كيعيش مرتاح، ما كيدخل عليه مساوس ما والو، كيجي كيعيش معاك، كينسكن معاك هنا في الصويره كاع ولا ديالو، ولكن ما كايناش ال fucking الناقوس ديالو كيتضرب كل نهار وداك الشيء، تيعيش مرتاح، تيعيش مرتاح. علاش بغيت تدخلها لك انت؟ ولكن علاش حنا الصلاة تاعنا ديما في هذاك الشيء، فذكر انما الذكرى تنفع المؤمنين، حنا ديما عندنا الذكرى في القران، يعني فاش ذاك الاذان تيودن بحال تيذكرك بانه حان موعد الصلاة، حيت كيكون خدام، كيكون ملهي مع ملهيات الحياة، يعني ذاك الاذان بحال قلتي تذكير للمسلم بانه راه تابع صلاته، يعني مرة مزيان بدا ما يسمع ذاك التذكير، حيت انت بعض المرات تقدر تكون ما تتصليش وبكثرة ما تسمع ذاك الاذان تقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وغتنوض، ماشي بحال ما تتسمعوش، فهمتيني؟ متفق معايا؟ دابا فهمتك. دابا انت شنو باش زعما الفكرة اللي توصل لي، زعما كاين ما نقدروش زعما كاين نصليو كاع الا ما سمعناش، لا تتولي فيك العجز، وهذاك من اعمال الشيطان، تتعجز. ما قلتلكش ما تقدرش تعيش به، غير هو ما تتوليش كي وليتي، فهمتيني؟ حيت نقول لك واحد القضية، في الخارج ما كاينش اوروبا وداكشي، ما كاينش الاذان ياك، واخا كاين بعض كاين الجوامع على بيتصلي، اللي بيصلي راه عارف فين تيمشي، عارف المسجد فين كاين وعارف البار فين كاين. mais تنهضر لك على ال plan ديال مثلا هنا في المغرب ولا في شي دولة اسلامية، انا تنقول تتكون مريح تدوي الصلاة الله اكبر، تقول بنادم سمح لي راه غادي بغيت نصلي. تما في فرنسا ما كاين والو، تيبقى معاك النهار كامل هو مسالي راسو، اش باش نوصل لك؟ صلي لي الاذان في التليفون يمشي يصلي لك، كنقلبو عامر بالله. راه داكشي اللي بغيت نقول لك، mais هنايا راه انا متفق معاك، راه انا قلت لك في الاول قبل ما تدوي، قلت لك الا كان بنادم قلبو عامر بالايمان عارف الجامع فين كاين يمشي ليه، في اوروبا في المغرب، حيت بنادم عامر قلبو بالايمان. mais راه الله سبحانه وتعالى تيعرف بانه العبد ديالو تتلهيه الحياة، كاين ملهيات الحياة، كاين الحياة. متفق معك. راه في القران وما الحياة الدنيا الا متاع وغرور، فيها المتاع والغرور، واش ماشي بنوصل ليه؟ الحياة فيها الملهيات، عند الشيطان تيفتنك، كاين الفتنة. واش فهمتي؟ المشكل فين كاين؟ المشكل فين كاين؟ صراحة متقبله غير متقبله، هو ان هاد البلدان كاملة اللي دويتي عليها وفيها هاد الامتيازات وهي كيتسمع فيها الاذان وما عرفت شنو هو، هي تتبقى من اكثر الدول المنحله اخلاقيا، ما عرفت قانونيا، همجيا، وبلا ما نذكر لك راه نسطروهم. ما كايناش شي دولة مسلمة كيتسمى فيها الاذان تعتبر من الدول الواعره، سواء على المستوى الاخلاق ولا مستوى الوعي الفكري ولا على اي مستوى من المستويات، كلهم كيتعتبروا دول فاشلين. انا لا اضرب في الاسلام، اللي انا عاد شرحت لك انه ولو يسمع عندنا الاذان ما عمرها تكون ديك الشخصية اللي كتنوض. كاين واحد الناس كبار السن مساكن كيسمعوا الاذان كانهم يسمعون شي ما عرفتش، ولكن ما تبقى انت وانا عارف الدول اللي نعيشوا فيها مزيانه، الافريقية اللاعينه بمسلميها ولا الشرق الاوسط كله. السعودية راهم اللي نزل عندهم النبي، وسير شوف على بطش عندهم شي يديروا البنادم، وجايبه غير العنقحاب وجايبه غير كدا، وحنايا والجيريا حدانا وتونس. اعطيني دولة يسمع فيها الاذان تتحمر الوجه. انا حقيقة ما نهضروش عليها، وما كنقولش لك ان الدولة المسيحية، انا متفق معك الصراحة، راه ما كذبتيش عشير، ولكن ما تنقولش لك ان الدول المسيحية هي ناجحة، راه كاينه نيجيريا دولة ما المسيحية حتى هي خايه، يعني الدين ما تيلعبش هذاك الدور اللي تنتخيلوه، يعني ماشي صافي مسيحيين مقودين، صافي كاينين دول في افريقيا مقوده عليهم مسيحيين، هاد اليهوديين، يعني الدين ما تنظنش عنده شي دور عملاق في انه يصنع لك شي انسان زعما كاين متكامل وكذا وداكشي اللي تتخيل بالاخلاق. لا بالعكس، انا تنقول انه لا بالعكس، حيت في الدين ديالنا ما تنهضرش على الدين الاسلامي، فهم ملي تنقول الدين انا لا اقصد الدين بصفة عامة، يعني جميع الاديان كنكشف لك كلشي، فهمتك، كنقصد لك على الاسلام، اما راه الاسلام لا ندويو عليه، OK خير الديانات خير هذه، ولكن حنا دوينا على التطبيق. ملي كنسلطوا على امر الواقع وكنشوفوا الدول المتاسلمه تلقاوها كارثية كاملة. وناقشني. لا متفق معك، ما نقدرش نناقشك حيت الحقيقة يا جبل الرجوع باينة. باينة. اذا هو ما كيعطينا ولا ما عرفينش حنا نخدموا به. تويشي اللي نقدروا نقولوا ما عرفناش نخدموا به ربما. هادشي ما يمكنش. عندنا كل شيء وتبارك الله وكتاب الله وداك الشيء واحسن ديانة وكذا، وما يمكنش خاري عندنا المشى اخويا، ما يمكنش. واش نزيدوش ترجعوا باللور؟ ما السبب؟ وحنا السباقون واي معلومة لقاها العلم حنا كنقول لك هي في القران، عندنا حنا الاولين قبل 1400 سنة وكذا، ولكن اين نحن من هذا؟ القران الله خويا بيناتز الله يحفظك، 10 les subs. واه عندك الحق. تحياتي. شوف ما نلطخش لك المناسبة ديالك بهذا الموضوع الصراحة، ما تلطخش لي المناسبة تاعي وانت خويا. خلينا في العيد الميلاد باش ما نخرجوش من الموضوع، خلينا في العيد الميلاد ديالك. والله خا خوك انا والله شرف ليا وعندك الحق، نقدروا نناقشوهم في داكشي. علاش؟ شوف انا نعطيك انا واحد الجواب زوين. تفضل تفضل تفضل. الله سبحانه وتعالى خلق الموت والحياة، خلاك تعيش شحال ما بيتي، ولكن فاش تتموت تتموت بوحدك وتتحاسب بوحدك. يعني اي فعل درتيه فهمتيني تيتحسب عليك بطبيعة الحال. وراه مذكور في القران بانه ما كاينش شي قوم يبدل الا ما تبدلش راسو براسو، فهمتيني؟ تبدي باش اغلق. لا يبدل الله قوما حتى يبدلوا ما بانفسهم. راني قضيت شي شوية في السكويله، ها هو راني فاهم الفكرة. انا فاهم انت فاهم. انا راه ماشي زعما قلت لك انا ضد الديانات الابراهيمية ولا كذا ولا، انا كنقول لك الدول اللي معتادنا الديانات واللي كل مساجد، حنا الشرق الاوسط كله تحرك من السعودية هي خير مثال كما قلتي، هما تما نازلين كاين الكعبة، كاين ما كانش هضرت عليهم، هما اخيب الناس بالرجوله. متفق معاك، متفق. شدوا كفرا ونفاقا، هما شدوا تما البنغلاديشيين والهنود تيحرشوا عليهم مغربيات، سد لي على بنادم فيهم واحد البطش خيالي بالرجوله. تقول انهم هادو ماشي من احفاد الصحابة رضوان الله عليهم. نهضر معاك نقول لك الحقيقة. لا راه انا متفق معاك، انا مشيت للسعودية وشفت اش فيها، كاين هادشي الحقيقة. يعني normal لو الواقع البنغلاديشيين ودوك الهنود واحد المعاملة خايبة صراحة بالرجوله، ما نهضروش عليها. هي في الطلال واللي بغى السعادة كان خاصو تكون مكة هي الوجهة، تكون هي بلاد الازدهار بحال الغربة بحال اوروبا. بنادم ما يحركش اوروبا، بغيتي تولي بخير طلع للكعبة، طلع للحج، غيحرك بنادم السعودية لان فيها ملك لا يظلم احدا وفيها كل شيء، لانها بلاد. وطلع لها تموت، وطلع لها يديو لك 8 المليون، طلع تما تشوف النبي يديو لك 8 المليون ويبيعوا لك جوج حجرات ويبيعوا لك كل شيء وتشري اي لعبه. هادشي اللي كاين. هادشي حنا خصنا نفيقوا الناس، كتلقى الناس مقوده عليهم مسكين وغادي ب 8 المليون لموالين الحج ومقوده عليه والله. ايوا راه الناس خاصو اللي عنده شي با ولا عنده شي مو ولا عنده فيق، ولكن الحمد لله دابا راه كاين كل شيء، كاين السوشيال ميديا ما يقدر يقرا، يقدر يشوف، يقدر. ورجع لنا اخويا الاجواء ديالنا العيد ميلادي يا اخويا احمد، وحنا مرة اخرى كنذكروا للمستمعين والمستمعات ان حنا محتفلين بالاخ احمد اللوبيا اللي ختم 30 سنة من التكرفيس. مرة اخرى نعاودوا نذكروا المشاهدين اللي الله التحقوا بنا، ومن شده العطاء ديالو الكثير جايب اتاي حتى مناضه ما جابهاش بنادم، غيقول لك شد ليا les gaz قبل ما تسولو غيقول لك les gaz كذا. صراحة والله تات ليا les gaz، علاش بنشري مناضه؟ ها هو اتاي يلاه نيشان كون كانت مكتوبة فيها كيك نشريو ليه ما فيهاش كيك حيدها عليا. حنا تنعملو كيك. ما فهمتش اخويا بتجيش معاك كيك، واش عندك شي مشكل؟ بالعكس اخويا والله ما عندي انا، بالعكس انا عندي وراه خاصك تستريمي وراه الدراري فاهم. الله يحفظك ليا اخويا بيناتزينيو، happy birthday، قرب توصل ليك، ولكن الصراحة هو انت 38 عام باقي بزاف. وجيب لنا بينات ريح معنا مسكين، هو تيصيفط لك في السوباش وبغى يبارك لك زعما. انت شوف بغيتي يجي، انت شوف انت اجي الديسكورد الاخر واجي ديالي. واش هو يقول لك ولا فهمنا. يلاه اجي زيد انا بلاصة عاوتاني، هو عاوتاني ما غيصدرني هو. لا في ال serveur المعلوم اللي صيفط لك. صافي بلاش. يلا دخل تما شي اي room وقولها ليه. صافي بلاش. العزة الدراري العز، happy birthday، الله يحفظك خويا وي بي ال جي مصطفى. العزة الدراري العز. الله يحفظكم الدراري، تنشوف ال chat. Thank you very much. فين هو انت كاع ما دخل؟ بغيت تلقاه تلف. هاد الحلوة هادي ما عرفتها واش بنينه ولا ما بنيناش. وفينك اخويا؟ فين هو بسيوش؟ اخويا قولوا ليه الدراري دخل هنايا ما مستريمين. قولوا ليه او ديالي happy birthday حبيبي. الله يحفظك. خاهو ديالي بديتي كتشرف، بديتي كتلحق عليا. هو جا. يلا 30 عام حبيبي، يلا 30 عام. خويا راك عاجبني برينجلز. انا ما كتبانليش so صافي. انت 30 بلاصة 38 30 بالضبط. انا عاد كملت 30. انا عاد كملت شحال عندك؟ 38. انا عاد كملت 30 اخاي. اقسم بالله الا عنده 38 عام، اكبر واحد في كيك. 38 اخاي بسيهو. شكون يوصل بحالي؟ شتي على كانت عنده 38 وجي تصور عليك بحال كنت يلاه ضارب 30، خاصك تحيد داك الطربوش فوق راسك. الصراحة عنده 38. واش vrai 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 38؟ والله الا عنده 38. ولكن شوف غنقول لك واحد القضية، اقسم بالله بسيوش الا تيضرب، شوف تيضرب البروتين ديال العجوله وديال. انا خويا من نهار شفتو تيبان لي شاعله جوانه، ماشي تياكل تيعلف، تيعلف تلقى في المنطقة تلقى تيفتخ انايا. والله bro راه عطيها غير حشيش، وكنوض في 8 د العشية ونفطر مع 10 د الليل وكنعس على 10. ما تخسرش الهضرة، ما تسبليش، ما تخسرش الهضرة، احترمني واحد شوية. وراه 38 نضربك هذيك زيك وصلتي الثلاثينات صحتي راه نضربك ولا حتى نضربك. ما تسبنيش. وهذا راه شي خرا، هو راه طالع 30 31 وشي هبط وشي يطيح الموتور دابا، هو راه سيطيح ماشي شي يصحى. اسمح لي اخي احمد اليوم العيد ميلاد. صافي خبي اعتذر، اسمح لي نعتذر. شو اخي احمد نقول لك واحد الحاجة، خلينا نقول لك واحد الحاجة اخويا احمد. شوف احمد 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 oui والله الا غنقول لك واحد النوطه، شي دابا تضرب شي 30 عام والعام الجاي تغمض عينك تلقى 31 32. والله الا من العيب انك ما تشوفش الجسم ديالك والقوه ديالو اللي يقدر يوصل لها، من العيب. وا خويا بسيوش، عرفتي اش كتعجبني بسيوش؟ عندك واحد اللسان bro كتهضر بحال اللي انا هضر دابا. شوف bro عرفتي ال potentiel ديالك ما تعرفوش شنو هو. بتشوف القوة ديالي ما شفناش راه باينة. والله شي حشومه تعيش حياتك بحال هكا. بعدا انا وصلت لواحد ال niveau، شفت راسي، شفت الجسم ديالي، القدرة ديالو شنو يقدر يولي شنو كذا، شنو يدير دابا هذا؟ بحال هو ديال نعم دابا خويا دابا هذا كبر وحماق غيتسطانا دابا، كل عام يزيد يتسطا في خبركم. يلا ريح كل عام يزيد علاه يزيد يهبل. واحد العام اصاحبي قال لنا راني مغاحي. عرفتي هذاك كلشي شحال؟ سمعنا اخي احمد في عمرك 30 عام، 30 عام ال pic ديالك هي دابا حتى ل 34 صافي، 30 34 ال pic اليوم ال pic ديالك. انا نقولها لك شوف باذن الله وبركاته، اقسم بالله العلي العظيم باقي تلقاني شارف وطلعتي الدعاوى الفتاوي في كيك، شي كيك راه طولات انا مع كيك تنموت. ما فهمتيش ماشي ديك الشيء، الناحية خصك تكون healthy وصحيحه. انا مع كيك، ما عند كيك تطوار والجهد ديال الموت يطوال. السلام عليكم. صافي هادشي اللي تتعرف انت اخويا. لا والو خصك تريني حبيبي. ما كيك stream كل نهار 10:30 كيك. شنو الفائدة؟ لماذا؟ علاش؟ على ما تجمع الباكيه؟ هذا هو اللي نسولو. خويا الباكيه تنجمعها لراسي. ولا شنو غدير بيها؟ شنو غدير بيها؟ انا ناوي الوالد نشد ليه شي طويمي شي داسيه. وها انت تبغي تقتلني حياتك باش تشري داسيه دابا تبان مال. ديك الفلوس اللي جمعتي احمد كنتي تقدر تشري الداسيه الباك وانت مازال في نيمو. فوتي داك النوع الفلوس في نيمو باش تشري الداسيه. خلينا دابا في كيك دابا راه ما حدك حاضيني وربي عاطيني. حاضني من نيمو نتايا شحال كنجمع؟ لا حيت هادشي اللي قلتي doesn't make sense. نيمو حيت عارف علاش حنا كنا كتخلصوا. ها دي ديما ها 5 10 من نيمو. لا راه بصح normal دابا راه الفلوس اللي جمعتي في نيمو راه كنتي تضرب اكثر من يكون شري شي قصر. مال؟ لا حول، 10 على عينك و10 على قلبك اخويا. كتكتب لا لا لا، انا بتلقى عندها الدراري في تطوان شي 20 محلابه. كالما. والله دابا تلقى عنده شي 44 محلابه، 44 محلابه. لا لا لا، اقسم بالله الا 44 محلابه الخوه ديالي. اليوم نهارك قول لي بيتي، يلاه بغيت نقولها لك والله ما نهضر، والله الا قول لي بيتي. اليوم عيد ميلاد ديالك. بعدا عرفتي 10 les subs، كاين اللي ما جا ما تفكرنيش والو. الخاوه ديالي what the fuck اصاحبي. شوف انت وسليتي صافي، ما جاش بلا بنادم ديك هاك 10 les subs والو والو. هاني اي واحد نساني في عيد ميلادي. جيتي البارح والبارح. شكرا حيت نسيتي لي الميلاد ديالي فاش تزاديت، لحظة مهمة. خاو ديالي my fucking brother اسمي what the hell hell. والله اخويا احمد ان شاء الله راه عنده 31. كي كذاب. لا لا والله الا عندي 30 وقع انت. راك شوف بعدا الكيكه، شوف الكيكه. كذب في عام، اش كذب في عام؟ راك شوف الكيكه، شوف الكيكه. كيكة صراحة هذيك اللون جا معاك ديال 30 زعما، فهمتي؟ اللون ديال 30 جا. هذا لون عادي، تردو لون ماشي هو هذاك، هذا لون عادي تاع قوس وقزح. واه اصلا انت مولوع بهذا اللوان هذا، ايش عندك مع الطوابع؟ مولوع فيهم. يا الله انا زاوى راه دابا دخلوا 30 عام، خصكم تفرحوا لينا من الاخر. اي راه كيحلفوا لي بالله عندك 31، خبارك كيحلفوا لي بالله عندك 31 في الشات ديالك. ما عنديش كتبوا 30 الدراري، ها هما 30 هي المعلم. 30 سنة وراه 94، وراه 94، وراه 94 سنة المعلم، 30 سنة 30 94 30 لا 94 31 25. دابا انا محتفل جوج المرات. دابا هو عيد ميلادي. اسمع خويا بيناز، عيد ميلادي هو normalement حتى الغدا. اليوم في 12 زعما غدا، يا غدا. mais اليوم انا محتفل جوج الاحتفالات. انا محتفل بال stream حيت كملت انا 9 سنين في ال stream. شحال كملتي انت في ال stream؟ انا من 2014 13. هو راه انت 13 عام، انا راه 9 سنين. وحتى فهمتي حيت انت اش كتبان في الكيكه، انت قرا. ما كتعرفش تقرا العربية. هاي okay oh nice، عامل طاق زوينة والله. و vérifié دارها بالخضر حتى هي كيك، كلشي لا كيك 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 كيك، الحلوة اللي الفوق بالخضر كيك، كلشي كيك. وين لمن نعبد إلها غير إلهنا؟ لا لا لا، حبس، حدك تم، حدك تم، حدك تم. حبس يا المعلم، حبس حبس. لا والله الا شوف زعما شرف لينا انا وبيناس حضرنا معاك اليوم على الليلة الجميلة. والله شرف ليا، وانا 31 عام ولا 30 عام، المهم كنا من 30 عام من العطاء في عالم الالوان والبخوش. حنا زعما الف مبروك المولود الجديد، وما جيناش حتى ديال العيد الميلاد باش تعرف حبك جيعان حمق. شي طبسيل ديال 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 السبوع، الحارة والشده. مالك اصاحبي؟ الدراري ما لقيتوش بالله. انت تقول دير شي commentaire، انت دير شي commentaire. الله يحفظك. اقول لي واش باغي ناوي تخلي من هاد الحلوة لداركم غدا؟ اش هادي ما غتاكلهاش كاملة اليوم بلا ما تحمقني. اذا هذه هي ديال الغدا. لا كاينه واحدة اخرى وما يمكنش. ما يمكنش تكوصل ب 4000 شي هادي ب 100 درهم تعاود تخرج 100 درهم. علاش ما يمكنش؟ علاش؟ ويمكن، ما يمكن، ويمكن اخويا، يمكن ما كايناش، ما يمكنش، يمكن عشير والله. انا الدار غدا نشوفك باش كرفصهم بحلوه ديال 100 درهم اصاحبي. الدار ما عندهم ما يديروا بالحلوه، جيب لهم فهمتي شي بسطيلات، شوبي لهم شي لعيبات اخرين فهمتيني، وعاد جيب لهم شي حليوات. الحلوة 100 درهم باش تفك معاهم. حلوة قدتي، حلوة تاع 2 كيلو مقاده ديال العائلة كاملة، 9 الناس. وشنو فيها نص الواحد مع الدقة نص الواحد تقطع من نص نص. هذيك هادي بتولي هي فطوري وغدايا من دابا شي سيمانه ولا جوج سيمانات. كل مرة حتى في الثلاجة باينة والله باينة. كل مرة تنطلق ال stream تنهز شوية غواق وتن. البارح الصابر يقول صح يد كتعطيني 5 الصبح ويد كطرش ياك. لا لا باش كندير. لا لا انا ما فهمتش علاش هزين عليا الدراري هاد النظرة، والله ما جويع انايا. ما فهمتش اصاحبي، راه ما عاديش هادشي اصاحبي. بالرجوله مشى يا عموت اخي بالرجوله. لا والله ما كاينه لا عموت لا كيفاش. والله باش معروف عموتة، باش معروف عموتة. اقسم بالله لا يجي اشوف. لا قول لي باش معروف عموتة. شوف غنقول لك واحد القضية. لا شنو التكتيك ديال عموتة؟ لا قول لي التكتيك ديال عموتة. شنو هو التكتيك ديال عموتة؟ باش معروف عموتة؟ باش معروف؟ باش معروف هو فاش؟ الدفاع. سيميوني وحده فيهم، انت خاصك يما سيميوني يما عموتة. كلشي راجع الله، كلشي راجع الله. ولكن شوف قول لي اجي يا صابر، كاين شي plan غدا؟ ماشي ال plan ديالك العيد ميلاد ديالك غدا؟ خويا عيد ميلاد نحتفل معاك ياك. لا غدا ما غنطلعش، غدا ما غنطلعش. دابا نحتفل مع الدراري وال stream وكذا، فهمتي، نخلق معاهم والله. mais عشيري انا ما تنحتفل كاع بعيد ميلاد، والله ما تنحتفل به. لا دابا واش غدا غطلق ولا ما غطلقش؟ صافي فهمتيني. غدا انت واش غطلق ولا ما غطلقش؟ لا غدا طارق. طارق. اذا غنحتفلوا في المدينة، غنديروا نوزعوا التذاكر وغنقولوا لهم راه عندنا عيد ميلاد، نعرضوا على كل شيء، خلص على بنادم العصير والمأكولات. غدا نديروا شي عيد ميلاد حمق تما في المدينة، شي حاجة حمقاء ومزيان. نقول للبني عطيني كارطه بيضاء سلاح كبير cadeau. نديروا شي عيد ميلاد حمق. لا هذه ما كايناش. علاش اخويا؟ حيت كلشي غيكون عندك عيد ميلاد لا غدا موراك. واش يعطينا اخويا؟ اش بغا دير انت في هاد الاكا هادي ولا شناهي؟ خويا ما بندير والو بالاكا، انا شوية بندير بالاكا. ولا الصبارد تقدر تطلب لهم يجيبوا لك ديك السنة ديك اللعبة بحال ال event اللي فيها بحال اللي من الدي جي، ديك ال club باش جات ايلي وعملت دي جي زعما والاغاني في البحر تاع الديوان. صافي داكشي غدا نضم باري وكذا الموسيقى. معروض بينات، معروض. لا بينات معروض ما قال لي والو صراحة. معروض بينات اخويا وحبيبي. حاول ديالك غنوزعوا بينات واخا شارف واعر، فهمتيني، دوك الشارفين الواعرين. وبالروج ولا فرق. عرفتي دابا الجينات تاع بينات هو عنده جينات هجينه المعلم والله العظيم. واش انت ما عارفش؟ انت ما عارفش بحال ديال عوض اخويا صبر. انت اخي احمد هز القران قدامي دابا. ما عرفتش شنو الجسم ديالك، شنو هو، شنو الجينات عنده. انا عندي جينات هجينه، انا عندي جينات شرسة. انا انت عندك جينه ديال العجينة دابا حاليا. ياك عرفتي ضروري عندك كريشه، ضروري. ياك اخويا ضروري دابا. لا والله ما كاين هاد اللعبة هادي بالله. والله الا وليدي عجب الدين ما تفشاش والله تتخلع. واحد القضية، شوف انا باش نقول واحد القضية اخا بينا، اخا بسيوش، انت وبسيوش وبسينات، حنا بثلاثة في هاد l'appel عندنا نفس الجينات، جينات هجينه شرسة تتبان موجينه بنادم. لا الله يهديك، الله يهديك اصاحبي. علاش الله يهديك تقول هاد الهضرة هادي؟ شنو جينات عندك انت احمد؟ بسينه عندي جينات انايا مالك؟ ترى الله يستر بحال هذاك اللي كان تيصاوب لنا بيناس تصاط لها شوية العجين غادي باناك. ترى عرفتي الا وقفت انايا وقفت بيناس انت ما كاينش. اش بغيتي توقف انت؟ لا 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 بسيهو شفت التصاور ديالو كنوراهم اللي كان مفورمي. تبارك الله. لا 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 كان تريني وملي كان déjà وصل، و déjà وصل لواحد ال niveau فين عنده شهر يرجع، حيت muscle memory يرجع. الذاكرة العضلية اللي كبيرة، انت عندك البرا بحال ديال واحد. دابا بلاتي انا ندير لكم الطبلان قدام هاد الدراري كاملين، فاش تجي عند المراكش نمشيو نضربوا لك حصة تاع la salle اللي هزيتي نهز خويا مزيانه. وهادي واعرة، هادي مزيانه و stream وكذا و IRL زوينة. شوف اسمع، اجي نكون اول IRL تنجي عندي في كيك. انت اسمع اسمع انت اسمع، اجي نمشيو نترينيو الحديد اللي هزيتي نهز خويا، من ساليو من الحديد ندخلوا ال ring مزيانه. مرحبا مرحبا. وكتجيب لي الولد. شوف الهضرة ما قدرت تهضر دابا تتحقرني، ولكن هاد الجينات هجينه مسموم السم. السم الدوخه ديال راه شفتك اخي صابر كضرب الشريه تبارك الله قلبتيها والله. ضرب غادي تجي في بنادم هنايا تخلخل امها صاحبي. بحال هذا والله. انت خاصك تشوفوا شي كيفاش كيصيفط اللعيبة، خاصك تشوف كيفاش كيصيفطها. كيفاش تصيفطها مالك؟ ها بحال البنت. شوف ها اش بغيتي كلشي بالرجلين. ها gauche. لا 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 ما تمثلش ما تمثلش. مالك؟ زيد ها زيد باش ما بغيتي نلعب معاك انا ال shadow boxing. ولكن بلاتي علاش ملي كتسكيبي كتهبط يدك؟ لا خلي يدك الفوق. ماي ويذر shoulder roll. ماي ويذر shoulder roll. والله الا بصح ما تعرفش ماي ويذر. راه ماي ويذر صاحبي حاله الطقس، ماشي ال weather الطقس. ماي ويذر boxeur تيتريني، ماشي ماي ويذر. ماي ويذر ماي ويذر. ماي ويذر. ماي ويذر طقسي. ماي ويذر boxeur اخا واحد اللوين واحد العين. سميتو ماي ويذر. ماي ويذر مالك؟ مال هذا ما فهمش. ماي ويذر المعلم. الجو ديالي مسميو اللقب الجو ديالي. والله خويا ربحتيني نتايا. اسمع بالرب اخي ديالي، ولكن بشرط. اشنو هو؟ La salle باينة نهزو اثقال كدا، هادي دايزه، هذيك عادي ساهله، ولكن la salle باش غنمشيو غنلعبو، واش غتلعب تيكواندو ولا كيك بوكسين ولا boxing؟ Non، ما نلعبوش boxing. واش شي انت؟ لا لا لا، ما نلعبش معاك كيك بوكسينغ، انا ما تنلعبش بالرجلين. اسمع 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 اسمع، نلعبوا MMA. لا، ما كاينش MMA، كاين اي. لا لا خويا، ما تنتريش على MMA. والله اخويا واش نبقى نهزك تقيس السما ونقول لك قصات، تقول لي قصة اخويا، نقول لك انا تصدع مع نهزك. ولا هذيك راه ال MMA المعابزه، انت بغيت تعابز معايا من الاخر، هذيك تتسمى المعابزه في tapis تاع الرياضه. لا لا عشيري، لا لا. والله اخويا بسيوش تسمح لي، ولكن هاد النويط عنسرقها لك. I'm sorry. الدراري ما فهمتش علاش حقرني زعما. ما حقرتكش، ما حقرتكش. واش ما شفتيش حتى الليغي shadow boxing؟ اقسم بالرب ما حقرتك، ولكن انا نلعب معاك انت قيتال مختلط، ما عنديش مشكل، انت غنعطيك وجه. قتال مختلط غنخلطك انايا، غنخلطك الملامح تاع وجهي. الدراري خليه اطار، تو عملوا الرياضة، خليو ال fight، خليو ديك الشيء، تو عملوا الرياضة، عملوا حتى هي. شوف شوف شوف، athlétique. غتجي عندي لمراكش، غادي ندير معاك IRL تاع la salle الحديد، غادي نمشيو لاحسن salle. انا قلت لك قدام الدراري اللي هزيتيها، شي اللي هزيتيها نهز 10 كيلو زايدة عليها ولا 5 كيلو مزيانه. OK اسمعني دابا، عمل preuve ديال athlétisme، شكون اللي كينقص كثار، العال عليه، فهمتي؟ يلا انا العال نجري معاه اي لعبه. Voilà جري، عرفتي ديك اللي كيخليك خصك تنقص وتطلع بالعلو، شوف شكون اللي كيطلع كثار. شايف الجري ديالو، شايف الجري ديالو. انا شفتو كيلعب كره تبارك الله، جاتو مع الباب ضرب زهق طاح بوحدو، شتا هذيك. ممكن اي واحد يزقلها هذيك، لا هذيك عادي، راه بابو كيزقلها. لا هذيك زقلتها قدام الجول عادي، ممكن اي واحد يزقلها زعما. اي ما بقات الطريقة اللي تحتي ب slow-mo، بحال اللي بوزيت الفيديو وعملته ب 0.25 وطلقت. كاع الدراري قالوا لي عادي كلشي زعما. الدراري شو انا تنشيق بالدراري تيتفرجوا فيا قالوا لي عادي. فاش لا شفت هذيك، شفت هذيك الفيديو ديالو ديال كنتو لاعبين مع اسمه هذاك بحال يوم البعث وتبعتي وتتلعب كره صافي بحال شي. مالك اصاحبي مالك؟ ولكن لا، ولكن خصك تشوف قبل كان كيسخن الدوش دقيقة 90 هو دخل في 89، دخل ودار داك الشوهه وخرج. لا لا لا، ما كايناش الهضرة هادي. واش راح لي؟ والله ما كايناش الهضرة، والله راه الدايده تزيدوا وتزيدوا بزاف. اجي كاين الماتش تفرجوا فيه ولا حتى تتفرج في ذاك الماتش؟ حلف كاين الفيديوهات ديال ذاك الماتش، شفتهم انا الفيديو. بغيت تشوف ديك الماتش، تشوفك فهمت؟ ماشي غير داك الماتش ما كنتش لابس الكوضاصه، كنت لابس برجيلات الدصيصه. البلغه شكون كيمشي يلعب الكره بالبلغه؟ ما لقيتش انا الدري قال لي عرض عليا، قلت ليه مرحبا. يعني دابا الماتش الجاي، الماتش الجاي شاري كوداس ديال بيلين غران بريداتور، يشوف بلاد من الاخر. كوداس كوداس بالكرومبوا تاع المعلم تاع بيلين غرام تاع اللسان زيدان بيلين غرام، يشوف الاخر. كوداس سير والله غير كوداس. ماشي عندك شي بالون هنايا هيدا غير من العشرة ديال الضريبات دابا. هيدا شي والله لا داير والو شي بالون في الدار، واللي ما عنده شي بالون في الدار ماشي كواير. بنادم تيحقرك. لا لا، اللي ما عنده شي بالون تينا ضرب الشحط هنايا كيزيد لك بنزيما، راك غير حاطط بنزيما ولكن ماشي بنزيما. حدات ليا فلوسي، حدات ليا الشحطه، اش بغيتي نشوف، اش بغيت حاجة اخرى؟ راك خويا او فاك، ما كنحديكش، راك خويا. مرحبا. راك كارثة صاحبي، عنده 31 عام وباقي ما تيفهم والو. عندي 30 عام، عندي 31 واحد كيقولوها. في الفيديو كتقول انت لك 94 و 94. واش نشعلوا هادشي باش تحتفلوا معايا؟ والله مرحبا. يلا سيد اخي احمد، سير اخي احمد. والله الا نهار كبير هذا. وطفي الكيك، واش انت كتعجبك الكيك؟ وطفي الكيك حتى هي. لا كيك غتبقى مشعوله، اسمح لي. شكرا كيك، thank you كيك very much. ها هو دابا بيبيع لك شي admin 500 sub بق بتلصق لي. سير على الله، سير على الله. اذا في هذه اللحظات هذه اللي كتلاحظوا معنا الان، فالاخ احمد صابري كيودع سنة 29 وكيحتفل وكيستقبل سنة 30 عام، 30 عام من المجاعة. مرة اخرى نعاود نذكر المستمعين باش نصوت. واش علينا خويا في لاطات الاخرين، واش مشيتي باش تخليهم للدار؟ مرحبا. خويا ما يكويش حبيبي، ما يكويش عاد ما يكويش. سنة حلوة، سنة حلوة. بعيد علي، بعيد علي. يا عموتا صافي نصوت. حلوة سيميوني. وطلب الوجه ديالك وصوت. يلا طلب شي منيات. ربي يطلع لك سي اي بي في كي. لا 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 ما تقولهاش، خصك تقولها، خصك تفرح. يلاه يا صافي نعاودها. شحال عاودها، ما طرا والو، شحال ما طرا والو. غادي شوف نيك الجني دير 10 الثمانيات وشعل شعل طفي 10 الثمانيات 10 عيد الميلاد في عام، فهمتي؟ سير يا ربي ما تحيدش كيك من بلاي ستور، سير تفل يا ربي الكاسيبي يطلع. سير زيد شي جوجات اخرين، زيد سير اخي زيد. عرفتي شي وحده من عندك اخا بسي واش تلفت؟ صافي قول يا ربي نغيب بسي واش كاو، هذه باينة غتكون عندك بحال المرة اللي جيت باينة، راه الا جيتو لعبتي معايا مختلط غنخلط الامر. يا ربي ما عرفتش شنو نطلب. مجموع مع خوتي وحبابي في كيك. كيك راه طلبتي تبقى كيك. دراري F5 ما تقطعش stream ياك؟ ما تقطعش، ما عرفتش اخويا ما تقطعش ما تقطعش ياك؟ والله اخويا شوف، بغيتي تفرقع هاد الوقت هادي وتفحول شي اخي حبك دابا، هي مع 32 تلقى عندك اسره، ما تلقاكش مشغل بحال هكذا. والله غنجي ندير اسره والله قريب. والله اخويا بانت لي عندك stream ياك؟ ياك اخويا بيناس خاص خونا اسره. يا bro وديال ما طفاش. لا ما طفاش اصاحبي، ملي كتمشي بالزربه هكا ما كيمشيش. ملي رجعتي stream ديالك راك ضارب 4 ساعات تقريبا. صافي مزيان، ايه في stream راك عارف. No you good. ايوا الدراري دابا غادي ندوزو للتقطيع. ثمن 3000 درهم للساعة، شحال جات؟ 3000 بحال حلوة مزيان. nice مزيان. هو كاين 10 اذا حسبتيها على 10 بسيهوش راه مزيان مزيانه. دابا قولوا لي فين نقطع كيك، ناكل كيك وانت تقدر تاكل كيك نتايا. لا غير الجنب ديالها فهمتي. سير ماشي بعدا ناكل هاد اللعيبات. هذيك جايبه هي اللون ديال الكيك، شي كلشي كيك. هذا طاح لك شي سنة، لا ما تعطش بالقدام، طاح لك شي سنة. كلشي كيك. ما فهمتش اخويا اش مالك اخويا، كلشي كيك ومالك. بسم الله اخويا احمد، كول واعرة. طاح لك سنة في ماكرون. شنو واعرة ديال 100 درهم؟ كاينه شي حلوة ديال 100 درهم. عرفتي هذيك غير السكر الصح اللي كتاكل دابا، السكر that's it. هذا سميتو le macaron، انا مكلخ ماشي ماكرون. ماكرون président فرنسا مسمي هذاك le macaron. فهمني فهمك، قول معايا مالا le macaron. قول معايا هو الماكرون هذا le macaron بحال ال président ديال اسبانيا. وانت مكلخ، انت حمار. le macaron، قول le macaron، قول le macaron. ما عرفتش ال concept هذا كيفاش بان هذا، ما فهمتش. المهم macaron ماكرون، المهم اللون ديال الكيك. علاش ما اختاريتيش macaron في شي لون اخر اخويا؟ عاجب اللون ديال الكيك، كاتب تما كيك. قلت لي اخويا علاش ما كتبتيش اخويا يوتيوب، انستغرام، فيسبوك، دير سميتك تما، حيت هذوك ما عندهمش كاسا IP ديال الكيك. الكيكه هو خصو يدير كيكة. فين طالعه الكيكه؟ خاصك تكتب كيكة باينة اخويا احمد. ولكن والله الا هادشي ما تيعنيش. كلشي كيقول لك happy birthday اخي احمد. الله يحفظك. كلشي الدراري كاملين قالوها لك في ال chat by the way، فهمتي. نتمنى لك امر الخير ان شاء الله، وتزيد حياتك امر الفوق الفوق حبيبي. والله دير شي حاجة مزيانه وتبعد من الخابره كاع داو لك رزقك. لا لا داك الشيء والله. شو oui راه هما اللي ما مخلينكش تتزوج اوليدي. سير ويلي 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 last live yesterday، last live yesterday. احمد دابا هادي ولد باب الله، وي فيها هكا والله كاين اولاد باب الله كاين وي بي ال الجعشيري حنا. كاين اخي حمد، حنا فرحنا لك والله بحال فهمتي. صافي كتعسل في ديك الكيك. كول اخويا كول، ما بغاش ياكل والو. غناكل كيك، غناكل كيك. حمد راه اليوم بحال طرا ليه شي plan مقود. كيفاش انا ناكل في la crème؟ قالب هذا دار ليا تقولبت اليوم. دابا خلينا باش منعيش شي لعيبة ياك، منعيش كيكة. لا لا والله لا والله ما تسرطت لك هاد الوريقه ديال العصره مشات لك في هاد الكيكه اخويا احمد. عادي 100 درهم والو عشيري، 100 درهم والو. والله الا اخويا زعما مرة اخرى تنجدوا لك اخويا السعادة ديالنا والحب لينا والامتنان ديالنا لاننا نكونوا ان شاء الله شي حاجة في 32 ولا في 34 معاك ان شاء الله، ونكونوا حاضرين وضاربين شي costume شي لعيبة وتنباركوا لك. مبروك خويا احمد، مبروك ما درتي اخويا. الله يعطيك شتريكه كتخاف الله، الله يعطيك الوليدات، الله يعطيك كذا. انا شوف بينا كل كيك شتا. وانت اخويا عادي، وانا قلت لك قبيلة صافي الطريف هو اللي بارك عليك، الشيء الاخر بقى الغد اللي تيجي الحنان والوالدة. لا، شوف والله الا موجد لهم لعيبات اخرين هما، والله كيكة اخرى والله. صحتهم والله الا بصحتهم. سلم على الوالد وقول له راه ولا عندك les fans كدا تيشوفوا الطنجيه ديالك تتصاوب وكذا. عجبني في ذاك الفيديو درت مع الوالد زوين، عجبني الوالد اخويا ديالك صافي. عرفنا انت الفكرة ديالك والافكار كلها منين جاية، شفنا الشخصية ديال الوالد ديالك قدرنا نفهموا شنو. خاصك تدخل معنا ال RP اخا بسيوج بالرجوله صافي. غدا ان شاء الله ال RP كاملين غدا راه عندك عيد ميلاد déjà داخل زعما بسيوج déjà. لا هو باقي ما عندوش whitelist. دابا بلاتي خلوني ندوق هاد الكيكه باش نعرفوا واش زمتوني في الفلوس ولا لا. قالوا لي كيكة مازال ما خديتي زعما، مازال ما دخلتي. OK صافي بسم الله. شنو على الباب راه قال لك بنادم السكر انت ما تسمعش، تصاوب راسك تما la crème حلوة بزاف. وراه هاد الكيكات هادو راه بومباتش. شنو بغيتي تكون مسوسه ولا شنو؟ راه حلوة راه سكر هادي. دابا انت كتاكل سكر وبالرجوله هادشي لتحت بحال الخبز، والله الا بحال الخبز. راه قلنا لك اللبابه، راه قلنا لك ما شريتيش حلوة qualité تلقى فيها اللوز، كاين ولا لا اخويا بيناتس لتحت كيكون اللوز. اخونا جايبها اللبابه ولكن اجي الله 100 درهم ما تجيبلكش اللوز اخاي بسيوش، 100 درهم شحال تجيب؟ وراه نصبوا عليك 1000 ريال بعدا اصلا. والله اخويا تجيب 50 درهم هذيك بالله 60 درهم. الدراري قالوا لي في الشهر، قالوا لي هذيك راه 60 درهم. لا الدراري ما تيقولوش هادشي في الشهر. خويا واش تجيب 20 مليون وتريسكي بالمعدة ديالك تمشي تجيب لها حلوة ديال الدراري؟ حماق اخويا. عاود هاد اللعبة هادي، عاود شحال؟ زبقات ليا 20 مليون لا 40 مليون والله ما كاينه، والله ما كاينه، والله ما كاينه، والله ما كاينه، والله ما كاينه. زاقه ليا واش كيساوكر فيا مسخور. راه دار معاك، راه هبطتي له بشر، راه درتي معاه بشر، مالتي معاه. زيد انت قول شي ثمن من عندك، قول شي ثمن. لا انا كنعرف الثمن، انا الثمن هي اللي ما تقدرش تضحك عليا. I know واش بغيتي بالساعة او لا ال complet؟ لا قولي شحال تنضرب في الشهر. في الشهر ما كنحسبلكش السوايع، ولكن نعطيك اللاصق في الساعة. لا عطيني في الشهر باش نعرفك واش عارف. ما كنحسبلكش السوايع، ولكن كنضرب 7 ساعات every day، 6 ايام في السيمانة، بحال اللي كتسال فلوس بنادم، خصك تخلص شي حاجة وعندك كاع الرواسه يجيو يقتلوك اذا ما خلصتيهمش. so عندك 7 ساعات 6 ايام على طاق الراق. انا 7 في 6، 7 في 6 ولا يخرج لك ضربوا في 4، 7 في 6 ولا يخرج لك ضربوا راسك. hold on عنده 7 x 6 ضرب في 4، ضرب في 4 السيمانة، 4 باق. ودابا كتضرب على على اللعيبة، ضربها في العالم وقول لنا اش كاين تما. غيقسم على راسو بنادم، عطية العالم هو غيقسم على الايام وعلى السوايع وغيجبد الساعة. زيد كمل. بهاد السوايع كيجيب 20 مليون لاصق بهاد السوايع. غلط كثر. ما غلطش والله الا كثر. عرفتي شحال؟ شحال السوايع كضرب دابا هاد الشهر هذا؟ 150 200 مليون. حاول الى ما كتسمي راه يخرف اصاحبي. واش انتوما مراه تهضروا في الملايين بحال هكا بحال شي حاجة. هذيك راه قرا وياها صاحبي، راه ما كايناش ديك 100 مليون، نساو هاد الدراري. هذيك بنادم كيتخربق عليكم، ولكن كاينه 60 كاينه داخله. هذا نقولها لكم انا، 60 كاينه الدراري. شنو هي؟ 60 ريال، 60 ريال. حمد من الاخر 60 كاينه. لا 60 كاينه. الروج راه استاذ تيخدم 20 عام ما تيخلصش 60 كاينه. استاذ تيخلص 7000 درهم. اقسم بالله والله ما كاينه لا 60 لا 20. انا قسمت لك بالله اللي شانو عاطي. انا والله ما كاينه 60، والله ما كاينه 20، كاينه 55. اقسم بالله ما شوف مبلغ تحت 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 تحت. انا نمشي معاك بعيد. انا نقول لكم لا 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 صافي ما تقولش لينا اخويا، ما بغينا نعرفوا والو على غير باش بنادم. الصراحة انا نقول لك اللي كاين. وما تقولش خويا، ما تقولش، قول لنا صحة. لا نقول لكم والله لا ما بغيناش حنا، ما بغيناش خويا نحول. الله يحفظك احسن خويا نحول ومسيو اللبن في التاريخ ديال GTA. شكرا بعدا بنادم جا تفكرنا ب10 les subs، تحياتي. والدراري كلشي جاو تصفيقات لخويا نحول الله يحفظك. ما حضرتيش معنا في الكيكه، ما حضرتيش معنا في الكيكه اخويا نحول. اش من كيكة غيحضر فيها نحول ولا شنو؟ راه اش من كيكة؟ قول السكر دما نصبوا لك 100 درهم هذيك كيكة، غدا دير لداركم شي حاجة مزيانه. هادشي راه عيب، بدا تيشد هاد الملايين كاملة وتيتنزل على راسو بكيكه عامرة البابا. غير شوية الحياة تفرقع تفجر راسها، ولا دير شي بليه ولا دير شي لعبه كميت انت الحشيش، ولا راه كيمشي ليا رزقي في الحشيش وما دير والو. نهار الكيكه اللي تفرقع جيب شي حاجة فيها تصويرتك ناعسه داير فيها كيك 100 درهم. دوز عندنا الموضوع، حنا راه فرحانين لك دابا. الله يعطيك اخويا الحلول العز، راه هي فرحان ليا. المهم عشيري، المهم عاجي نقول لكم شحال تنقبض بكل رجوله. والله ما تقولش لي انا صافي نسى. انا ما تنخافش من والله ما بغينا، انا ما تنخافش من العالم، انا نقول الصراحة. ونسى وصافي نسى. كيك اخويا الزين تنقبض فيها ما يقارب. انا بنقول كيك تنقبض فيها وبوجه مكتوف 500 مليون في الشهر. السلام عليكم. دابا كيضرب الفلوس ديال الهنود. وانت دابا شنو الهضرة اللي تقول انت؟ راه ماشي شي كتخلص خونا شحال كتخلص؟ كيقول لك 2 البليون هي واحد 60 درهم. كيضرب البليون وصافي. والله الا شوف حنا ما كرهناكش تولي تشتات 200 مليون من هنا ل 32 عام ان شاء الله دير العيد ميلاد ديالك ان شاء الله الجاي. ما كرهتش نسمعك انا تكون انت وليتي هو اللي شاري النص في مراكش وكاع المحلات اللي تما ديالك. وعندك غير شي كيكة واعرة وصافي. تستاهل على الكيك الكعك اصاحبي، شي كعكه مزيانه انت دير كعكه وبراد ديال التريب وقلاوي. اقسم بالله الا كنت بغيت ندير عيد ميلاد بزبصيله اللوبيا يلاه مركت. راه هو يجبد لك الراميد دابا. يلاه هادشي اللي بغيتي بيناس يلاه دابا وجد. والله حتى كنت بغيت ندير عيد ميلاد، اول واحد غادي يدير عيد ميلادو بتبسيط اللوبيا. واللوبيا فكرة مزيانه، واللوبيا واتاي شعارنا حتى الموت. صافي غدا دابا شنو غدير معنا غدا ملي غندخلوا معاك لهاد العيد ميلاد هذا؟ واش كاينه شي مشروبات؟ نحول اخويا، راه هو نحول راه يشوف. لا ما دار والو بلا ما تجيبنا شكون شي كيكة ديال درهم تما عاوتاني هنا ولا هي هنا في مراكش. اش من مراكش اصاحبي؟ واش انا نجي عندك مراكش؟ ما لعبتش معاك راه ما نجي عندك اصاحبي. تدوي معايا ال RP هكا انت راه ما كتفرقش بين ال RP نتايا، راه بنتي ليا تيتشكاو منك ال RP برا. والله ما انا RP. ولكن بغيت نسولكم دابا الدراري، انا سمحوا لي غنعاود نحل معكم هذا الموضوع اللي كانوا حالينه الدراري قبيلة، واخا ما هضرتش فيه ما خديتش كلمة ما فهمتي ما دخلتش في نص الموضوع ما جاتش نقاطعوا شي واحد. دابا واش المتعة ديال انك تهزم انا وبيناس؟ OK انا وبيناس تيري عليا تقحبب بنادم طيحني ولا نطيحو؟ OK واش اللي غيطيح وغيقول او مستمتع اكثر يقدر يخلق متعه اكثر من الاخر اللي طايح وخالق السبيطار ومع الطبيب وكذا وتيحرش وفرعوا لينا منا اخويا داو لنا رزقنا اخويا جاية فينا اخويا تتجاف في الرجال ولاد القحاب ما تجيش فيهم بحالك. واش غتكون واحد المتعة ولا لا؟ علاش زعما كاينه ضروري خصو تكون الهز، ضروري خصني نربح، ضروري خصني كذا، هادي ضروري تبيض راه البطل وتياكل العصا وتياكل العصا. هادشي انت بغيت تكون سيطرة مع القلاوي تبقى تقتل وبلا تبيدق راه مع اول حاجة ومع فهمتي غتبقى تما ضروري يجي يوقف عليك بنادم. علاش بنادم مريض؟ يا سمحوا لي ما عيطوني ما ديونيش عندك تحويوني كذا والضحك وكذا. راه caractère bro، راه caractère هذاك. لا حبذا راه caractère راك you know بعض الكلمات النبيه انا فمي يعني شي بس ما كاين يدوي عاذرك خلوني ندير النفحه باش نبقى دايما ندير ها نوقف وني نزرع شنو خصك نفحة. لا حول ولا قوة. خويا ديك خايبة هادي شو الحمد فهمتي اخي صابر اش كاين شي بروتين وهيريرين وفهمتي تضرب في اللبابه وساكت ودوافع على كرك. اللهم تكونوا بحال الصبيري ضعاف وتتاكلوا اتاي والحلوه ب 100 درهم، ولا تكونوا بحال هذا كبير وصحيح وتيدير دوك الخناشي تاع الدقيق هنايا، داك الشيء ما مزيانش. هذا غير السنوس نيكوتين، السنوس راه زياد كيعملها ميسيو كيعملها، هادو راه نيكوتين. شوف حنا team لوبيا و team اتاي jusqu'à la mort à la muerte. نظرية الفاشلين ضروري تبوق في الحياة. خويا التبوق الصحابة رضوان الله عليهم قبل الاسلام ثبت انهم كانوا كيخمروا، يعني الخمر كان شي حاجة عظيمة. وقال لك واحد المقولة معروفة عظيمة، شنو تقول لك؟ لا باس، نقولها لك قريبا للميكرو باش تسمع مزيان. قال لك لا بأس. الحمد لله طفى الميكرو رحمتك يا ربي. طال المايك هذا شوف والله شوف هذا رسالة والله الا رسالة والله الا رسالة. اسمع، قال لك لا باس للمسلم ان يشرب بعد الخمر فيتذكر ايام الجاهلية فيحمد الله على نعمه الاسلام. هذا حديث صحيح، هذا حديث صحيح. شكون قال لك حديث؟ انا قلت لك حديث. راه poète كيهضر معاك. There is levels in this shit. شنو قلت لك حديث؟ ولكن عشيري شوف، انما الخمر والميسر والرجس من اعمال الشيطان فاجتنبوه. المعلم شكون اللي قلت لك ما تستنبوش دابا؟ انا واش انا قلت لك ما تستنبوش؟ في هاد الهضرة الدراري انا مفو، انا واصل في واحد ال niveau في العربية اللي انا هنا هادشي بحال اللي كتهضروا ليا بالجابونيه. اخباركم؟ والله خويا والله ما قريتش انا العربي، ما كنعرفش نقرا العربية، انا كنعرف نهضر بالدارجة. That's it. انت اقود انسان، اقود واحد صافي. اش غدير بالعربية؟ اشنو غدير بالعربية؟ عطيني شنو غدير بها. احنا دوينا على ديك النهار انا وحمد في ال live. لا بلاتي. شنو غدير بها؟ عاود لي هاد الايه هادي، نقدر نكون غلطت فيها. انما الخمر والميسر. راه ماشي ايه، قال لك هو. لا هذه الايه اللي قال هذا. لا اللي قال هو. اجي ايه اخرى، انما الخمر والميسر. لا احنا ماشي الميسر والارجاء. لا لا ما تقولوا والو الدراري باش ما تقولوا. ما بغيتش نخربق، انا ما بغيتش نخربق. لا شوف مزيان باش نصحوها، باش كنا نصحوها. هاي من عمل الشيطان فاجتنبوه. يا ايها الذين امنوا انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. سامحونا الدراري راه غلطنا، mais مزيان نصحوه باش حتى المعلومة تعم الجميع، حتى شي واحد يقدر يكون غلط. المهم هو انا وضحتها لكم الدراري. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر. راه آية طويلة ديال المعلم، mais أنا تنستنتج بأنه كاين ديك اللعبة ديال كيفاش استنتجتي انت تهجيتيها مع غيرك؟ كيفاش؟ لا راه ما عنديش واضحة الصورة. انا هنايا يوتيوب ما مبينش ليا داكشي مقاد. هذا خلاه جبد خلاه من جوجل يوتيوب، مالك اصاحبي. mais ولكن هنا فاجتنبوه لعلكم تفلحون، الاجتناب. يعني الله فاش يقول، يعني الله فاش يجتنب واحد الحاجة الا ولا هي ما مزياناش لينا اخويا. واش انا قلت لك ما تجتنبوش؟ واش انا قلت لك ما تجتنبوش؟ انا قلت لك لا باس، لا باس. ولكن انت داك اللي قال راه شاعر، واش انا نمشي مع شاعر ولا نمشي مع شكون هو الشاعر اصاحبي اللي قال؟ راه انا اللي قلتها لك. انت شكون هذا الشاعر اصاحبي؟ مالو هذا؟ ما فهمتش اش طاري انا دابا في راسك، انا تدخت. ما كاين حتى شي شاعر. انا هضرت معاك عادي، انا كشخص قلت لك خويا الحبيب لا باس للمسلم ان يشرب بعد الخمر فيتذكر ايام الجاهلية ويحمد الله على نعمه الاسلام. انا ما قلتش لك هذا حديث، انا ما قلتش لك هذا الصحابي. بنا اسمح لي اخويا واش ندويش بالعربية، اسمح لي. لا والله يا اخي فهمنا كل شيء اصلا. فراسك قال لك قال واحد الدري قال لي شوف مع واحد الدري قال لي سميتو بونديف، ما عرفتش واش انت معاه. قال لك فراسك الاجتناب، قال لك اشد من اشد من النهي والتحريم. ياك vrai. الحمد لله عندنا دراري فاهمين. وترى مشينا سميتو صاحبي خويا. شوف كل اللي تيدير اللي تيسلكو وكل شي تحاسب على راسو. انا بعيد. انت حتى واحد ما قال لك دير شي حاجة، انت راك طليه كحلة مقوده، حتى واحد ما دوا معاك، حتى واحد ما قال لك تهرب، وحتى واحد ما قال لك اخويا دير شي حاجة، حتى واحد ما قال لك حلال الخمر. انا ما نشربش، انا نشرب الماء واتاي صافي اخويا. انت شكون دوا معاك؟ عليك جبتي هيدا مخشي في بعضك، عطيها غير الماء واتاي، اتاي غير الماء والربع، عطيها غير المتين. هادشي بقيتي هكا كل صح الفوائد ديالو، غير الفوائد ديالو وزعزع وبلاشي. انت تتاكل اش قدرتي؟ واش تقدر تموت قبل مني انت احمد؟ المحرك عندك ايام. انا نعطيك واحد النظرية مزيان. دابا انت فاش تاكل دابا نعطيك شي اللحوم وما تيسر من فهمتي الالبان والعصير والبروتينات والوايماس والماس، وانا تخليني نكمل الفكرة تاعي ما تقاطعنيش. حتى واحد ما قاطعك اصلا. صافي جري دخلتي الصباح فقتي كلتي ستيك اللحوم، داك الستيك اللي في Tom et Jerry تيجري به تجري كبير، والشوا والقس والنباتات وشلاضه salade niçoise والحماق، وكلتي شوف top ديال الفريع الماكلة. انا جيت فقت الصباح كليت طبسيله اللوبيا وشربت اتاي. انا وياك دخلنا للطواليت، انت خريتي وانا خريت، جا واحد الانسان ما تيعرفني ما تيعرف كلشي، يشوف دوك الخريط واش عارفني اش كليتي واش كليت. نظرية الخرا واش تيقرا باش يشوفوا الناس ويعرفوا ان بيناس كلا اللوز، يشوفوا الخريط ديالو باش يعرفوا. نشرح لك دابا انا كل ديك الشيء وانت تاكل ديالك الجسم ديالك. اشرح لك كيف كيخدم هادشي. فهمتيناك؟ الجسم ديالك اشرح لك بالطونوبيل بالموتور. لا يعني جاوبني على هذا السؤال هذا ما جاوبتيش. واحد الانسان دابا انا مثلا في الشرطة، وخليني نجاوب، انا ما قطعتكش، انا ما قطعتكش. غنعزل هذا السيد هذا سميتو مثلا هو مثلا الرجاوي، جا طلع على خريطتي وهو يطلع على خريطتك هكا، واش غادي يشوف بيناتهم الفرق؟ خريه خريه خانزه خانزه نفس اللون. جاب الموضوع ديال الخريطة. الجسم ديالك كيسف داكشي اللي كتاكل، تينا كي absorber، تينا كعطي اللوبيا وكذا، وانا عاطي داكشي macro، عاطي واحد حيتاش داكشي كيمشي بالوزن ديالك. انت عندك واحد الوزن خصك تاكل واحد ال amount protéines خصك توصل لها، otherwise غتضيع. OK تينا كيف بغيت توصل لها حيت كتاكل اللوبيا، اتاي، المسمن، البغرير، يعني في ما كتاكلش، ما كتعرفش تنزل الطوبسي، خصو يكون فيه بزاف د الحاجات، ال vegetables، ال carbs، البروتين، ال minerals، الهيبات، ماشي غير شبار وكل. راه بنادم شحال هادي في الجاهلية كانت وداكشي اللي كتاكل الجسم ديالك كي absorber، شي اللي ما عطيتي الجسم ديالك الفاكتوره كتوصل لك. خويا الزين كتوصل الفاكتوره، ما تزهقش منها. الجسم ما عندوش علاقة غير بالماكله، الجسم عنده علاقة بالراحة النفسانيه، واش تنعس مزيان. oh yeah oh yeah oh yeah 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 100%. ولكن اذا ما كنتيش كتنعس مزيان، انا نقدر ناكل اللوبيا ونضربك ونهرس لك عظمك، حيت انت عظمك مصنوع. واش تينا ضربني بديك الضربة اللي عملتي ديك النهار هيدا؟ لا ضربه بينات صايب. الله ينعل الدين تحسك. واش ديك الضربة اللي قدرتي بها هذيك؟ انا نشرح لك. العظم كيقصح حتى هي بالماكله، الماكلة مزيانه، ال minerals، العيبات، الكالسيوم، كذا، راه كلشي بالعلاقات الماكلة. راه اللوبيا، راه القطاني مزيان، القطاني واللوبيا واعرة، واللوبيا واعرة، وحتى لا كناكل اللوبيا، اللوبيا واعرة. مذكور في القران، وفومها وعدسها وبصلها، المعلمة العدس مذكور في القران. فين اللوبيا؟ وراه العدس بحال اللوبيا، اش بيتي؟ no no no، علاش؟ قطاني جمع ديال العدس، عدس واللوبيا. القطاني داخله فيهم الجلبانه، العدس، الفاصوليه. خويا ما كايناش، بغيتي تخشيها صحة تما ما كايناش. علاش ما تخشيها؟ راه vrai، راه زمتك فيها. خويا دابا انت تثبت لينا انه واحد خونا كياكل حليب، قشده، اجبان، علام، كذا، مشتقات، مصل الالبان، انه العظم ديالو كيفاش غيكون مقارنة مع واحد انا نعطيك مثال، الناس اللي تيجي، الناس وتحية لهم، عاملين البناء، عاملين البناء باش يفطر الويبيا، عديسه، بيضات، تيدخل تيهز الثقل، ما عمرك شي واحد ماشي اللي كيهز الثقل تتعني انه ناطي، يعني بنادم باش تعرف هذاك الشيء كاين فرق بين القوة والصحة، خاصك تميز بيناتهم عاد اجي نهضروا. القوة والصحة، بنادم القوة كتكون من الداخل، ولكن ما تعنيش ان صافي. باينة. انا نقدر نهز الطبلة هادي ونضرب امك بها الراس، ولكن ما تعنيش ان القلب ديالي سليم، ما تعنيش انه ما القلب ديالي صحيح هو هذاك، ما كتعنيش ان المعدة ديالي. فهمني يا صاحبي، باش تقارن واحد تيضرب الكركاع صاحبي، باش تقارن مخو مع واحد تيضرب زريعه الكتان صاحبي، باش اللي كنبغيو نقولوا لك الصغيرة هي احتال على راسك اخويا، كل مزيان، راه داك الشيء كيف الجسم ديالك. خلي المهم بحال الفلوس. ودابا شكون قال لك انا ما كنتش مزيان؟ ذاك النهار في ال live كليت السوشي الميل، كليت السوشي، هاي قتلنا بهذا السوشي، اشتراه مرة بحياته داخل على اللي خارجه في التلفازه. السوشي الحوت، الحوت، السوشي الحوت، 200 درهم، 400 ريال. علاش اي حاجة درتها تلقاو لها جواب؟ ما فهمتش ولا عزاوه. وراه كنت السوشي راه عرفتي شحال؟ راه 4000 ريال، ها هي كاع زات المريقه 4000 ريال. هذا يقول الثمن وتفل علينا كاع يا وليدي، بقاو 4000 ما تقالش لي. خشاها في الكاميرا، خشاها في الكاميرا كيورينا السالمون، زعما السالمون كيبغي يورينا، زعما شوف ما تقالش عند 4000 اخويا، ما تدخلش عندهم مخارج النطق 4000 ما كايناش. لا قال خويا انا انسان تنعرف بحق الوقت وما تنبدرش الدراهم، تنخلي. شوف تيقول لك المثل، شوف الدرهم خبئ درهمك الابيض الى يومك الاسود. انا مخبي الدراهم يومك الاسود، ما تقدر تجبد هذاك الدرهم ما تاكل به حتى خريه، الدرهم كتخرا الماء، ما كتقدرش تاكل، المريض الطبيب على كلشي. انا compte bancaire ديالي مخرج ليه ثلاثة les cartes، وحده للوالده وحده للوالد، قلت لهم نهار نموت هاكو قديو غرض. السلام عليكم. زمطتك في هادشي. لا ولكن قبل ما تموت خصهم ماشي مشكل. انا فرحان، انا وليت تلقى السعادة ديالي بحال ذاك النهار ذاك stream. الله اللي خلقنا كيحب انه يشوف النعمة ديالو على العباد. ها هي النعمة الحمد لله، صحيح بخير. النعمة اللوغو ديال كيك، اللوغو ديال كيك وشورت من البال، واش هذه النعمة؟ باش عرفتي هذا من البال باينة، واش هذه النعمة؟ قال لي هي النعمة. والله حتى شريتو جديد بالرباط انت مع هذا، والله حتى والله انا مقود انه كنطلعوا السوق، كنطلعوا السوق كنضربوا الكبده والقلب بس. والله يا خويا والله الا جديد هذا بالرب، باش عرفتيه من البال الشيخ بسيط. باينة لبسك كل لبستيه باينة جديد، ولبسك فهمتي علاوي، يعني ممكن تكون شي pièce لابساك كتعرفها من البال هذه، ولا بالبال البال هو كله اوري هكا باينة. اش دابا هذا باينة من البال، وما البال واعر مالك، البال زين عشيش زوين هذيك نعمه الله عليك. واش فيلا هذه اخر مرة شفتها في التسعينات؟ فيلا واش فيلا؟ فيلا الريف. واو باقي كاينه فيلا في الماركة. فيلا لا مال فيلا مالها واعرة، احسن ماركة في العالم هي فيلا مالك. فيلا كانت احسن في التسعينات bro، في التسعينات كانت top حاليا في ال basket وكذا. لا فيلا كانت كبيرة بزاف، فين اديداس من نايك ما كانوش كيبان. دابا لا اخي احمد ما كايناش. لا دابا لا عندك انت يا وليد، وبنادم تعرف فيلا ديال الثمانينات اصاحبي. راه ما تنبيش نعيق عشيري انا، راه ما فهمتينيش. هو باش يجيب لك كيطمه ديال خونا مسيني الصابيري ولا شي لعبه دابا يقول لك باش نعيق باش يجيب لك ديال وقفته كان عايز يديرها. لا دابا ما فهمتيش. انا شوف واحد القضية، انا نشرح لك هاد اللعيبة ونشرحها حتى للدراري. مرة تنجود على راسي، تنمشي بيني وبين راسي، ولكن داكشي فاش نشرب اتاي راه تنحب اتاي، تنحماق على اتاي. راه حيت اتاي اقتصادي، sachet بدرهم والسكر، هذا هو اللي تتبغيه. تقول لنا بحال هكا باش ننتيقوك، باش نعرفوا هادشي. والله لا عاقبك والله ما المشكلة كي جيتي هي قد الهضرة. والله هاد الدراري حتى تتفاش تاكل مسمن واتاي، والله الا حيت عزاز عليا. والله هاد الشيء ما عنده علاقة بالفلوس، والله ما عنده علاقة بوالو، قسما بايه الرحمن. راه هذا راه هكا داير، راه تنتبرع يا صاحبي والله. انا عاود لي على ديك تتبرع، انا بغيت نعرف كيفاش كتبرع، اشرح لي انا وبيناس راه ما فاهمينش كتبرع. خويا تنتبرع مثلا ذاك النهار مشيت اخويا لواحد ال restaurant انا والعائلة ديالي، تمتعنا. هي فاش درت داك ال reel انا والخوادري تنشطح انا وياه، خسرت فيها الحمد لله فلوسي، وخسرت قلت للوالد والوالدة اللي بيتو خذوه، وجده وخالتي، وخديت انا اللي بيت، خديت واحد اللعيبات ستيك فيه واحد العلامات محروقين فوق من واحد la sauce، وتناكلو بالفرشيطه. غير كيف كيهضر على الستيك، كيهضر على الستيك بحال شي martien، شي alien، alien بشروطات كحال، كيقال لك ستيك بشروطات كحال مضروب دي الشوايه، بغا يردهم شي حاجة زايدة زعما، فهمتي؟ ستيك منزل في الشوايه، هذوك الشراطيط الشوايه عادي، ستيك هو هكا اصلا بحال اللي كتشوفو مرة في العام. واش انت بهاد الفلوس multi-millionnaire كيتشوف ستيك مرة في العام ما يمكنش. اسمح لي اخويا بيناس نقاطعك، هذا لما كانش يجبد هو بحال الناس الملعقه ديال الكافيار ويدير ها خويا كنسالو، راه ما كتقولش كنتمولك، كنت تقول لي ستيك جديال نمشي نشري دابا كيلو ديال اللحم اصاحبي. شوف بلاتي، كلينا الستيك وحله، كلينا السوشي وحله، اش اخا خصني ناكل ما فهمتش. دابا يقولوا لي عاد الدراري الله يرحم لكم الوالدين اش خصني ناكل. خويا وكرم راسك شوية، كل اللي فرحك اللي حسيتي تينا يوها اللوبيا. وشوف تنمشي للمزرعه تناخذها معلم، شوف جلافه البصاره، شوف البصاره، وتناخذ خبز تاع الشعير، كاس تاتاي la nature يا المعلم، وبخير وعلى خير. لا ما تقولي مش كلشي بشحال كيطلع لك؟ هادشي كلشي بشحال كيطلع لك؟ لا 10 دراهم، 25 درهم، 20 درهم، ماشي شي. اوه على من تتكذب، حتى اللوبيا ب 25 درهم على من تتكذب اصاحبي. ولكن اتاي مع اتاي وكاين الخبز الشعير والفرماج، واخا يكون الخبز، حتى واخا يكون الخبز ماشي ديال الشعير، مصايبو مونير صاحبي ب 25 درهم. والله اخويا لا 20 درهم 25 درهم بالرب. شنو هي هادي اللوبيا والخبز وهادشي؟ شوف تبصيل ديال البصاره، شوف زلافه البصاره تناكلها بالمعلقه حيت الخبز 25 درهم تتغدى بها نهار العيد. وهذا هو الخبز والماء، هذا هو الخبز والماء ماشي انايا، هذا هو الخبز والماء. راه تناكل الخبز والشعير عشيري. واصلا كان واحد القضية انا ديال مزيان مع راسي. انت راه داك الجسم ديالك الكبير والعريض تعذب بيه تعذب بيه. لا لا لا، راه على فاش تنموتو كلشي تيتجنب على اليمين، بيت تعذب مول القبر. اللهم اخا خليني بحال هكا. كاين اللي فيه متر و50 30 كيلو ما كيتاعش في قبر، ما بقاتش في شحال فيك. وكاين اللي قاد النيبه وكاين هذيك جوج حنا مالنا سوقنا فيها. وراه هذا دابا هو كبير. انا رويتي الحكمة الالهية كنا تنديروا على يدينا على جنبنا اليمين بحال هكا، فهمتي؟ يعني انت صحيح تتموت وتتدار بحال هكا. علاش ما تتفنوش الصحة؟ bro انا بغيت نشرح لك الصحة ماشي داكشي اللي كتشوف، داكشي اللي كنحس به، بحال اللي كتمشي تريني وكنضرب. اشرح لك، انا تنحس براسي. واش عندك شي مشكل؟ عاد شي فاش تحس راسك كتكذب على راسك وصافي. شي فاش تحس براسك صحيح كتكذب على راسك والله. ملي تمشي، ملي تكون غادي عند خوتنا وما تدي معاك لا عقاقير لا والو، تما فين عرف التيستو كاين وعرف راسك صحيح. هاك ما جاتش 10 3 4 وشو هما انا خارجه 6 هما انا بغا 6 وعيطيح 6 وبدا كيتلعب صافي. OK اجي ندوي معاك. لا بلاتي هذا ما خلانيش نجينا. كيفاش اجي نعطيك دابا بال pourcentage اللي عملتي. اجي جلس. انا بلاتي دابا غادي ندير traction من نيتي مزيانه. سير انت حدا بيناس هو جعاره صافي تتشوف. سير لا ولكن بحال الدور شي شوية، بحال تشوف لي تقابل مع الرايد فريستايل. اهبط ها هي اش بيتي؟ ما كتبانش. هبط الكاميرا bro، ما كتبانش bro ما تيبانش لينا واش هابط. لا يا هادو شوف انتوما خلاصه القول اللي درت معاكم تلقاو لها الحل. دراري تشات دراري ديالو واش كيبان؟ ما بانش الدراري ما كتبانش لينا واش كتهبط الارض اصاحبي، راه الكاميرا بعيدة. هادو شوف الدراري واحد القضية هادو OK هاك عمل فحالي انت زيد، انا نعمل فحالك، عمل فحالي. ها كتشوف هادي شاتك. اشنا هي؟ اش درتي دابا؟ انت حزقتي ولا كون بقيتي قاعد؟ فحالك اخي احمد. اش دار دابا هذا؟ اش دار؟ طلعت بيت واحد املا المهم بعدا بيت واحد املا. ديك ال traction اللي درتي انت ديال ال traction راه ما كتبينش لتحت، راه ما كيبينش. داكشي علاش قلنا لك طلع فوق ال fauteuil ولا كحل. ما كيبينش الرجل تما صعب مزيانه تما. صافي مزيان. اش كيدير؟ سير ما عرفنا شنو بغا يدير. OK يلا OK تشوف. OK عملتينا هادي. اشنا هي؟ اجي صبر. صبر انا نجيب لك واحدة. صبر ماك وانت خبصي واش ما ديرش؟ كنت بحال ما تديرش، دير شي لعبه بين لي كنتي تغدد عليا ولكن عزيز عليا والله تا حبيبي انت وصاحبي مازال. هذا شفت بعض الاشارات تيدوزو لنا فابور في التلفاز. هاك عمل هادي عمل. سنك على البيناس هو جعل عليك يا وليدي. راه داير الكرسي لتحت. واو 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 كلاك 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 كلاك. بزاف يا صاحبي ولا راه الاخر هادي ورختيها. لازم ورخ اخو بيناس بزاف اصاحبي، وعيقتي مجهد كاع والاخر وبزاف. بلا بها وينيكك اخي احمد بالروج ولا بيناس في l'entraînement بلا هادي ينيكك. يلا دابا نزل شحال ديال تاع ال traction ما تنسمعوكش. يلا دير ال traction ندير اختها. يلا نزل دابا traction. اشرح لك واحد الحاجة باش تفهم. دابا l'entraînement ما بقاتش داكشي اللي كتشوف وكذا. بحال دابا غدا نعمل لك ال live غتشوفني كنضرب 120 في الصدر، تقدر عليا؟ لا ما بدخل يعني 120 واش ضمرت ولا ما؟ مرحبا. ودا ما هبطتش على عنقك وقتلاتك انا ماشي بينات. يلا زيد. شي هذا اخي بينات الا ضرب 40 بينات. شوف والله ما يضربها. شوف والله ما يضربها. ما كايناش الكرش، zéro كرش. شو ال abs؟ بينات 40 مبسل يا مبسل. اسمع بينهم ال abs. هذا راه الصدر هذا، راه هذا الصدر هذا معلم. ندير معاه هذا راه ال pectoraux، ال pectoraux هذا عشي. انا ما فهمتش هذا خونا. انا نجي لك واحد ال traction والله لا درت شي. يلاه قدام هاد الرجال هاك. واحمد انت هو باقي يقلش في السماعة عاوتاني. انت يلاه بين لي. Chérie pas de chichi oh oh oh، تقلشي وزيدي تقلشي oh oh oh. مشكلة. قلسنا اخويا، قلسنا اخويا. هادي راه واعرة هاد اللعبة، هذا دير رجليك هكا وتبدا تخدم لاصه. الا انتم هي هذيك تقليشه، سير على الله اخويا. اخويا الاخر بنادم ما فهمش لا دابا بيناس غدا دير لينا فيديو من la salle، هز 40 فلان كنيني، هز 40 فلان كنيني، دير لينا فيديو وريه لينا غدا شحال ما حبيتي. 40 غير 20 20 ماشي زعما 40 40، غير 20 20 وبرا. ها هو بينات الشاد جي عندي لمراكش يدير في la salle الحديد. ما اقسم بالله الا هزيتي 40 فلان كنيني، اقسم بالله تنهز 40 و45 و50 هكا. فلان كنيني، فلان كنيني، ماشي السدا، فلان كنيني، لان كنيني. شو على عنق وطلق، شو على عنق، شي على عنق مقدر هذا. شو ماشي مقدر. yes راه خرج لك راسك من عوقك، راه مشى عرفتي، راه فيك شي 2 متر، ملي كتملي كتفيك 2 متر غير باش تعرف، غير باش تعرف. والله اخويا الا هزت 40 فلان كنيني الا بقيت من هنايا والله وشدك تنفرقعك في la salle بالرب. انت بعيد اقسم بالرب تنلعب معاك فنون مختلطة بالله. لا شوف، لا شوف، نبداو ب la salle الحديد وندوزو 20. خايف مني صافي. علاش خايف مني؟ عارفني غنعطيك وجهي، غنقول لك ضربو غضرب وغنشدك احمد نير شنو ندير لك صاحبي. دابا انت هو هذاك، دابا شوف معايا الدليل. انا ما تنبيش نبين، انت هو بسيوش. قتال الشوارع، قتال الشوارع ما تعرفش اللي شنو هو قتال الشوارع. بتشوف قتال الشوارع، بتشوف قتال الشوارع. والله اخويا ما نخليك دير هذا الشيء هذا بالله. والله اخويا بيناس نهزو اخويا نضربو bro. ويلي ما شفتهاش. لا لا حمقتيني بالتلاويحات، وكنت ضربت بركم شي الفم، كنت ضربت بركم شي الفم. انت جبتيني ما تقدرش عليا بسيوش، انا راه حمق، انا راه فوق ندابزه تاع هو. اسمع نشدك جاي طاير بحال هكا، جاي طاير. يلاه وهي ماشي انت هاجي، انا راه نغفلك، انا نغفلك عشيري. معلم. واو خراني بالضحك اصاحبي. واذا كنتي كتعمل هاد الدخلات بحال هادو، لا مع MMA، لا مع MMA. اذا عرفتي شنو هو خير بينات تيبان لك بحال هكا جاي طاير. اسمع زوين ما تقيسوش. راه bro راه غادي بوجو، هيدا غادي بوجو الاول. جاي عندك ضربو بركبتك دين مو كنقول لك بقى يقول لك باش عندي اخويا. والله ما انت شوية كتقصحتها بنادم باقي off. لا وا خفيف والله الا كيزال ما كيزالش عندك هاد ال athlétisme بالرب. لا خفيف خفيف خفيف. وهاد الخفيف هذا اريح. والله ما تلقى شي واحد، شوف تنتحدى اي واحد في الستريمات يكون عنده هاد الجهد هذا، الساموراي امعلم. هذاك الجهد راه ديال الجوع في خبارك. لا هذا جهد اللوبيا تاع اللوبيا مع هو الجهد ديال الجوع هذاك. اي واحد تيكون متيعتنيش بالصحة ديالو، تياكل تغذية غير صحية. شوف اكثر واحد تيتحرك في ال stream ديالو من الكرسي هو انا، تنتحدى اي واحد. انت دابا تتشوفني، انت دابا تتشوفني ما شفتينيش، انت ما كتشوفنيش. انا رجعت، انا مشيت، انا 30 عام هادي، راه 30 عام هادي، 38 عام ولا في كليفار. oui بسرعة full énergie، full énergie خويا، ديما l'énergie، ديما l'énergie، ديما l'énergie. تيكونوا بحال هكا ما تيكونوش يديروا. OK شو اجي نعملوا واحد الحاجة، اجي نعملوا واحد الحاجة الصغيرة. زيد غدا مشيت تريني بالليل like 9 الليل. طلق ال live، دخلوا ال Discord هايدا ونسجلوا بعضياتنا كنتريني داكشي اللي ضربتي انتينا بحال بعضياتنا حنا في ال Discord. هو يسلك هو يسلك. او لا انا نمشيو تينا اجي معايا، ماشي الثقال ديالي راه باينة، ولكن غير كمل معايا ال workout. ما تقدرش يا bro، يطيحوا لك يدك غتفش حيت راسك تولف. بدا كيسرط الريق، ما يمكنش تشيتي ديك الشيء، خاصك تولف bro، فهمتي؟ راس هذه ماشي ساهله bro، راه سنين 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 القلب. وانت شي ملي قال لك راه نهز 50 فلان كنين، عرفوا ما عارف والو، ما عارفاش حتى شنو هي 40 لان. خويا انا انت شوف انت حقرتيني، انا نمشي معاك بعيد تسنى. حقرتك والله انت شقيتي انت، انا انت نتجنن عليك في هذا ال stream. انت والله ما عارف شنو هي 40 فلان كنيني بالله اخي. دابا شنو اخر مرة ترينا هو في الحديد؟ بغيت نعرف وسقسيه. فين كيلعب زعما؟ شنو تقال ال dumbbells؟ نقولوا ال dumbbells الصدر شحال انت وانا عارف ما يقدرش يهز 40 اصاحبي هذيك. لا 40 كيلو ما يقدرش. لا في الاول انا بديت 5 5 10 10 راه c'est normal اصاحبي، راه c'est normal. عرفتي جاب بابا انت. OK باب جاب بابا، عرفتي شمن باب؟ هذيك اللي فيها الكرتون من داخل ضرب وخرج لك يديك الجهة الاخرى. باش نتريني les bras، شي باش نتريني les bras. يلا سير علي وضرب كتاف كذا تريني زيد. يلا سير وقت نصاحبو شاري شي حاجة مليحة. هو ملي جاب الباب باينة شقه ديال السكن الاقتصادي من الباب باينة. شو الباب ما قدرش يدور في البيت باش تعرف هذه هما الشقة ديال 25 مليون. شو الباب ما غيدورش، ما عنده فين يدور الباب. لا جا راه طاح واحد ال vis، طاح واحد ال vis. واش مرة بان لي كله طاح. شو طاحت لي ال poignet، طاحت لي ال poignet. ولكن صابر جن هيدا الجنب وعليها biceps، الجنب نعسه هكا طويلة وعليها biceps، ماشي هكا واقفة هكاك وعمل يتكنا ويتكنا وعليها like هيدا وضرب ايدي معها biceps دابا. صحيح طيح هذاك الشيء لا زيد علي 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 صحيح زيد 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 سير زيد. oh fuck صافي مزيان. دابا اجيو flexi علينا يشبرك واحد العط. سير اجي جبد لنا ال bras، سير جبدها من دابا طرطق علينا ال bras دابا. بقى سخونة محطة، بقى سخونة، طرطق وما كاين والو. عرفتي تبومبي العضلة وما تعطيكش. شوف بلاتي لا كاينه عضلة نائمة ديال ام هذه. خيس يد البنات، خيس يد البنات. هذه واش ما بيسه واحدة والله حرام، بيسه واحدة. ياك عجيني ياك اخويا الزي مرحبا. انا دابا خدمتني جبت الباب مرحبا، هذيك اللي تصدق. انت خدمتي راسك المسخوط. واو والله الا محمد هذا زعما خوش. انا قناعت انا غنمشي اخويا غنهرب عليه. ولكن شو العضلة من هنا؟ شو العضلة من هنا؟ شو صاحبي انت تستريمي يا bro. شو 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 شنو هذا؟ مال مرة كاينه. لا عرفتي شنو كيوقع له بسيهوت؟ انا عرفت. عرفتي ديك البداية اللي كتشوف راسك كبير وانت ماشي كبير غير في عينك، ديك الاولانية ديالها كتشوف راسك مبومبي وكذا، ولكن بنادم كيشوفك بحال اول مرة كيدور الدم في العضلة. الدراري شوف كتحس الدراري في ال live هو راه مزير مزير وداك الشيء ما هي ما تزاد والو. شو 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 والله الا غير كيبان لك والله. شو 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 غير كيبان لك غير ليلك والله. OK صافي. شو شو على عضلة كيش انت بهاد العضلة ديال غزة اخويا والله ما كاينه شي عضلة بالله اخويا. فين هاد العضلة اخويا وتينا لحمك بحال الجداده مبولش كامل. هذا هو اللحم ديال البنات ما تيتجمعش، واخا تبغي تجمع البنت ما تيتجمعلاش. ما تجمعش لا ولكن الدنيا هذه prime وضرب شي واحد بها تنعسو هذه I know. واش اللي داير فيديو شي يلحس في داك الشيء واش ماشي قيس ليه الماء الكارط ماء؟ ها قول لي تهلا ليا في راسك اخويا احمد انا مشيت والله. صافي بسيوش يلا حبيبي العز بك bro ديالي. راك عزيز اخا بسيوش، راك عزيز. مرحبا bro. يا bro والله اخي بيناس نديرو شي plan مزيان. غدا stream bro ديالي وكذا مالك اصاحبي؟ لا غدا غنطلق شمن ساعة؟ غنطلق ديك 10 مزيانه مزيانه. طالق غدا ان شاء الله 10 هكا. صافي صيفط لي message، صيفطوا لي message ونديرو شي plan يكون مقود. مرحبا خلقوها غدا طلع ميدار وياه غدا الارف ان شاء الله. تصبح على خير اخي بينا. تصبح على خير bro ديالي. الله يخليك مع هاد خونا هذا وهنا اللوبيا عاوتاني هو يجبد لك الرامي، هو يجبد لك الرابي. انا مشيت اخي احمد. يلا حبيبي تهلا الله عليك. عيد ميلاد سعيد اخويا احمد. رجوله الدراري. العز خاو ديالي. خويا بيناتس برودا بصح اخويا العيد ميلاد bro. الله يحفظك. الله نمشيو لل RP يلا. انا كتبان لي غنمشي صافي عييت bro. ويلي نوضي زوف هاد السيمانة. تينا البارح ارتحتي، انا ما ارتحتش البارح.